بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية في رابع أيام مهرجان المؤسس، هذا المهرجان العملاق بما قدم له من جوائز عينية قيمة سيارات وجوائز نقدية قيمة ورموز رصدت لهذا المهرجان السنوي الكبير. اليوم هو رابع أيام مهرجان المؤسس، وبرنامجنا الصباحي لهذا اليوم هو عبارة عن إقامة 25 شوط لسن اللقاية من مسافة 5 كيلومترات. أول أشواطنا الصباحية ستكون خاصة بأشواط الإنتاج، وهي 8 أشواط الأولى، جوائز عينية قيمة رصدت للفائزين بالمراكز الأولى في مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني، طيب الله ثراه وأسكنه فسيح جناته. مشاهدينا الأعزاء، شوطنا الأول الرئيسي في الفترة الصباحية تشارك في هذا الشوط ما يقارب 38 بكرة حاضرة ومتواجدة. نتمنى التوفيق لكل المشاركين. جائزة عينية قيمة رصدت للفائز بالمركز الأول، وهي عبارة عن سيارة نيسان بترول ستيشن اكس اي بانتظار الذلول الفائزة بناموس هذا الشوط. أرحب بالمشاهدين الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية، قنوات الدوري والكاس، موقع الأبرقة لسباقات الهجن، تلفزيون قطر في تغطيته أيضا. نرحب بالمستمعين الأعزاء عبر أثير الراديو. مرحبا بالجميع في هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة. يوم اللقاية، يوم 5 كيلومترات، يوم حافل بالمنافسات ما بين الملاك وما بين هذه الذلل التي شدت الترحال من دول مجلس التعاون الخليجي. مرحبا بالجميع هنا في ميدان الشحانية، وتهانينا والناموس لكل الفائزين في الأيام الماضية. حظا أوفر لمن لم يحالفهم الحظ فيما تبقى من أيام من هذا المهرجان، ما هي إلا لحظات. وهكذا مشاهدينا الأعزاء ينطلق هذا الشوط الأول، هذا الشوط الرئيسي. بسم الله وعلى بركة الله، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق والسداد والنجاح، فهب لنا من أمرنا يا ربنا رشدا. ينطلق مشاهدينا الأعزاء هذا الشوط بأعداده الكبيرة، بأعداده الغفيرة، بشعاراته المميزة، بملاكه الحاضرين اليوم، بعمالقة الملاك وعمالقة التضمير ومحترفين التضمير إنجاز التعبير، حيث أصبحت هذه الرياضة لها من الهواية ما تعدى مرحلة الهواية حتى وصلت مرحلة الاحتراف. وأيضا نشاهد احتراف الملاك والمضمرين على أعلى المستويات. انطلق هذا الشوط ونتجه مباشرة لنتعرف على المقدمة، لنتعرف على المركز الأول، من تسيطر على الصدارة، تسيطر على المقدمة في هذه اللحظات. وتنطلق على المركز الأول أشواق لخليفة بن علي بن حمد العطية على المركز الأول على صدارة الشوط. وصلت في هذه اللحظات وانطلقت العنود سالم بن عبد الله بن سعد الهاجري على المركز الثاني. دور المركز الثالث وصلت عالية مسعود بن جار الله بن سالم بوشريدة على المركز الثالث. دور المركز الرابع، ومن تتقدم تصل الريم سالم بن خجين بن عايض العذبة على المركز الرابع. ننتقل إلى المركز الخامس، ومن تتقدم على المركز الخامس الدانة لراشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي. المضمر حمد بن حمود بن محمد الوهيبي يتابع الدانة في هذا الشوط. هذا هو ندانا الأول، النيسان بترول يا مضمرين، النيسان بترول ستيشن بانتظار الفائزين اليوم. لمن سيارة هذا الشوط، لمن ناموس هذا الشوط ووشاح المركز الأول والزعفران، لمن الناموس الغالي من هؤلاء العمالقة، عمالقة التضمير. العنود على المركز الأول، انطلقت العنود سالم بن عبد الله بن سعد بن محمد الهاجري على المركز الأول.
الله، ضيوفنا من الكويت، ضيوفنا من دولة الكويت الشقيقة. بو هلال مع المركز الأول، يتابعها في التضمير بن هديبان، يتابع العنود على المركز الأول. العودة إلى المركز الثاني، ومن تتقدم في هذه اللحظات عالية مسعود بن جار الله بن سالم بن مسعود بوشريدة. المركز الثالث تصل في هذه اللحظات وتتقدم هنا على المركز الثالث. وصلت الريم لسالم بن خجين بن عايض. العذبة على المركز الثالث، خطفت المركز الثاني. المركز الرابع تصل الدانة لراشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي. يلا يا ابو، يلا يا راشد، يلا يا ابو ناصر. ناموس الانتاج غير اليوم، ناموس الانتاج غير. ارى شعار بشريدة يتقدم، اراه يتسلل في هذه اللحظات. صالح بن حمد بوشريدة يقدم لنا منوه على المركز الرابع في هذه اللحظات. بينما المركز الخامس الانطلاق من قبل غزلان لعبد الله بن عبد الهادي بن نايفة. العودة إلى مقدمة الشوط إلى ضيوفنا من الكويت مع المركز الأول. هل يغادر النيسان بترول ستيشن أجواء الشحانية إلى دولة الكويت الشقيقة اليوم؟ هل يغادر ناموس الشوط الأول الرئيسي للإنتاج؟ هل يغادر إلى هناك إلى دولة الكويت الشقيقة، إلى ميدان الشهيد فهد الأحمد الجابر الصباح؟ هذا ما يتمناه مضمر العنود. الله يا سلام، هذه العنود ترقص على الكادر الفوقاني على المقدمة في هذه اللحظات، هذه العنود. بينما هل الشحانية واصلين مع الريم، مع الريم. الله يا الريم، سالم بن خجين بن عايض العذبة رصيدها مليء بالإنجازات. الريم حاصلة على المركز الأول في أكثر من مناسبة. المركز الثالث وصلت وانطلقت فيه الدانة، تتقدم الدانة مع راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي، انضم حمد بن حمود الوهيبي. المركز الرابع وصلت منوه صالح بن حمد بوشريدة مع المركز الرابع. المركز الخامس الانطلاق والتقدم من قبل غزال عبد الله بن عبد الهادي بن نايفة مع المركز الخامس. العودة إلى مقدمة الشوط. ناموس انتاج اللقاية، ناموس الانتاج مع من هؤلاء العمالقة، مع من هؤلاء المضمرين. المركز الاول ضيفة من الكويت، باقي المراكز شحانية. هل الشحانية ولا هل ميدان الشهيد اليوم؟ هل ميدان التحدي او هل ميدان الشهيد في معركة على انتزاع ناموس الشوط الاول الرئيسي للانتاج؟ العنود ما زالت العنود على المركز الاول. ركز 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 يا ابن هديبان مع انطلاقة العنود اللي على المركز الأول. ما زالت على الصدارة، ما زالت على المقدمة. سالم بن عبد الله بن سعد الهاجري مع المركز الأول مع صدارة الشوط. الله يا سلام، انطلقت العنود، انطلقت والعصا قوس والانطلاق ذاتي. ناموس الشوط الرئيسي يا بن هديبان، حافظ عليه، حافظ عليه. يتصل الدانة، تصل الدانة مع أحد أقطاب المنتجين راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي. يلا يا الوهيبي، يلا يا حمد يا بن حمود يا الوهيبي. ركز على انطلاقة الدانة. المركز الثالث هنا تصل الريم، وايضا ارى اسم يتسلل ويتدخل في هذه اللحظات. الصيفي محمد بن سعيد بن سفران. وصلت الصيفي، وصلت الصيفي في هذه اللحظات محمد بن سعيد بن سفران على المركز الثالث، على المركز الثالث. ولكن نعود الى مقدمة الشوط الى المركز الاول. سالم بن عبد الله بن سعد الهاجري، الهاجري. تشابهت الاسماء. الله، عندك يا الهاجري، عندك يا راعي العنود. سالم بن عبد الله بن سعد الهاجري هو من يتابعها وليس بن هديبان في هذا اليوم. يا سلام، نتمنى لك التوفيق. يصل النعيمي، يصل النعيمي، تصل الدانة. يا سلام، ولع شوط الانتاج، ولع شوط الانتاج. الدانة، العنود، العنود، الدانة. راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي احد المنتجين. شعار عكاشات يصل، يلتهم الصدارة في هذه اللحظات. الله، العنود والدانة، العنود والدانة. ميدان الشهيد او ميدان الشحانية ما زالوا صامدين ابناء ميدان الشهيد. العنود، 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 العنود. الدانة، الدانة تصل في هذه اللحظات. بيضة، تصل بيضة. يا سلام،
وصلت بيضة، وصلت بيضة، وصلت بيضة. جابر بن فهيد بن محمد آل زبدان يصل العفرة، يصل العفرة مع المركز الثاني. خطف النيسان بترول الستيشن، خطفها بن زبدان، خطفها بن زبدان. بيضة بيضة بيضة، تنتزع النيسان بترول الستيشن وتبقي الناموس شحاني في الشحانية. تهانينا والناموس لجابر بن فهيد بن محمد آل زبدان. المركز الثاني العنود، المركز الثاني العنود سالم بن عبد الله بن سعد الهاجري. تهانينا وناموس. المركز الثالث، المركز الثالث الدانة راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي. المركز الرابع، المركز الرابع الصيفي لمحمد بن سعيد آل سفران. المركز الخامس، المركز الخامس وصلت زعفرانه عبد الله بن حمد بن سالم بن هدفه بن نقادان. تهانينا والناموس لمالك بيضة على هذا الفوز المستحق. جابر بن فهيد بن محمد آل زبدان خطفت ناموس الشوط الأول الرئيسي للإنتاج في الفترة الصباحية. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق لمالك بيضة. إذن هذه بيضة تبغي الناموس هنا في ميدان الشحانية بعد اختطافها لناموس هذا الشوط الأول الرئيسي في فترتنا الصباحية بجدارة واستحقاق. 7 دقائق 36 ثانية 45 جزء من الثانية. التهاني والناموس لمالك بيضة. جابر بن فهيد بن محمد آل زبدان المري. المركز الثاني وصلت العنود، قضاءت المسافة في 7 دقائق 37 ثانية 39 جزء من الثانية. تهانينا لمالك العنود سالم بن عبد الله بن سعد الهاجري اللي ما قصرت. العنود المركز الثالث وصلت الدانة، قطعت المسافة في 7 دقائق 7 دقائق 38 ثانية 9 أجزاء من الثانية. تهانينا لمالك الدانة راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي. والتهاني للمضمر حمد بن حمود بن محمد الوهيبي. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. الشوط الأول الرئيسي شوط اللقاية الإنتاج القعدان يستعد للانطلاقة. والكلمة والميكروفون للزميل مطلق بن علي العنزي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ، بسم الله نستعين دائما. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام في كل مكان، أسعد الله صباحكم جميعا بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أحييكم في هذا اليوم الخاص بالسن اللقاية ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. هذا اليوم الثلاثاء 3 من ديسمبر 2019، حيث ننطلق اليوم مع ال5 كيلومترات وسن اللقاية. الأشواط الأولى الخاصة بالمنتجين، الأشواط الأولى خاصة بأهل الإنتاج. نهني بداية صاحب المركز الأول في شوطنا الأول الرئيسي، وجابر بن فهيد بن محمد بن زبدان المري اللي حقق مع بيضة ناموس الشوط الأول. ينطلق على بركة الله. الشوط لا يقل أهمية عن الشوط الماضي، شوط رئيسي للقعدان والقعدان الإنتاج. نبدأ مع المركز الأول مع الصدارة ومع المقدمة ومع مقدمة الشوط اللي ينطلق في الصدارة. هذا هو الباز. مرحبا بالباز وبشعار الباز. سالم بن مبارك بن جهويل المري على المركز الأول يقود الأسماء. هذا الشعار الغني عن التعريف. ينطلق
على المركز الأول شعار الكدرية. أعرف هذا الشعار جيدا، شعار الكدرية وغيرها من الأسماء العملاقة في هذا العالم الساحر. شعار بن جهويل على المركز الأول. المركز الثاني شاهين عبد المحسن بن طالب بن علي الجربوعي المري على المركز الثاني. وعندنا تغيير مع شعار العطية، مع شعار العطية اللي غير شعار العطية على المركز الثاني. خليفة بن علي بن حمد العطية على المركز الثاني، واسمه خريمة على المركز الثاني. اللي مدون عندي المركز الثالث. شوف اللي خطف اللي تجاوز اللي عبر الى المركز الثاني. اخر اسم مدون عندنا في كشف التعليق الحصان حمد بن سالم بن عبد الله بن شعيب. هذا خطير اللي انطلق بالمركز الثاني. وين وصلنا عند المركز شعار بن عمارة اعلناه بالمركز الرابع قبل لحظات. شوف اللي غير على المركز الرابع وخطفه دخان حمد بن عبيد بن علي بن عبيد السناري. أين أنت يا السناري؟ هذا هو شعاره على المركز الرابع. يتقدم شعار أيضا له وجوده المركز الخامس. مرحبا بأهل الكويت، مرحبا بأشقائنا وأحبابنا وأصدقائنا أهل الكويت الواصلين مع شعار بن زبران على المركز الخامس. غير إلى المركز الرابع. يطمعون ويطمحون تحقيق ناموس صباحي. طامعين بالشوط الأول أهل الكويت، طامعين بالشوط الأول، يبغون ناموس صباحي، يبغون لقاء وناموس ولا أروع اليوم. وين؟ في ميدان الشحانية. والله ناموس غير يا بن زبران، ناموس غير اليوم. المركز الخامس هذا اللي بالمركز الخامس شهلول اللي على المركز الخامس. شهلول محمد بن علي بن حمد آل فهيد المري على المركز الخامس. اللي يتواجد وينطلق بالمركز الخامس. هذا النداء اللي هذه الاسماء اعلنتها لحضراتكم. اللي بالمركز الخامس قادم من السعوديه. مرحبا بالاشقاء، مرحبا باخواننا في ميدان الشحانيه اللي يحتضن في هذه الايام وفي هذا الموسم تحديدا أسماء وشعارات حاضرة من دول مجلس التعاون الخليجي. يا سلام، أهل الكرم، أهل الطيب هنا، أهل قطر، مرحبا بكل عشاق الأصالة. يا سلام. نعود إلى المركز الأول. السيارة ويش؟ السيارة تويوتا لاند كروزر بيك اب. يا سلام يا سلام. ناموس الشوط الأول الشوط الأول غير، وشهلول غير، وانطلاقته غير، والشعار الوردي غير. احب الشعار الوردي انا اللي بالمركز الاول. شعار جميل في المركز الاول. محمد بن علي بن حمد آل فهيدة المري على المركز الاول. يتقدم، ينطلق بالمركز الاول في صدارة الشوط. يتقدم شهلول، ماركة شهلول اللي بالمركز الاول، وسلالة غنية عن التعريف. لكن هل الكويت قادمين بكل قوة على المركز الثاني. شاهين نادر بن زبران بن محمد العجمي على المركز الثاني. المركز الثالث يلا يا بن جهويل، يلا يا راعي الباس، يلا يا راعي الكدرية على المركز الثالث. سالم بن مبارك بن جهويل المري. المركز الرابع رياض راشد بن حمد بن متعب المنخس المري. المركز الخامس يصل شعار بوثلاب. مرحبا بشعاره بوثلاب قادم على المركز الخامس مع مذخور. تحرك يا مذخور. الله، دخلنا اجواء الكيلومتر الاخير. هل الكويت الله على المركز الثاني يترقبون. المنخس قادم راشد بن حمد بن متعب المنخس المري على المركز الثالث. ولكن الصدارة مع الشعار الوردي. شهلول يوه
أوه يا سلام، رياض قادم. شوفوا رقم 4 القادم بكل قوة، رياض. مرحبا برياض، رياض عبد الله بن سعيد بن محمد بن سعيد المري. ولكن أبناء السعودية على المركز الأول مع الصدارة، مع المركز الأول شهلول. أبناء الكويت يحاولون، وأبناء قطر قادمين بكل قوة كعادتهم. الله، أبناء الكويت، أبناء السعودية، أبناء الكويت، أبناء السعودية. ولكن فازوا أهل الكويت، فازوا أهل الكويت. حيوهم حيوهم، حيوا أهل الكويت، حيوهم. شاهين شاهين شاهين. جود مورنينج لبن زبران، صباحك خير يا بن زبران. نادر بن زبران بن محمد العجمي سووها أهل الكويت بالشوط الأول، فازوا أهل الكويت. تهانينا والناموس لمالك شاهين، نادر بن زبران بن محمد العجمي على فوز شاهين بأول الأشواط الصباحية الرئيسية الخاصة بالإنتاج. المركز الثاني، المركز الثاني شهلول. على المركز الثاني محمد بن علي بن حمد الفهيد المري. كان قاب قوسين أو أدنى أن يخطف ناموس الشوط الأول. حل بالمركز الثاني. المركز الثالث، المركز الثالث رياض عبد الله بن سعيد بن محمد بن سعيد المري. المركز الرابع، المركز الرابع رياض راشد بن حمد بن متعب المنخس المري. المركز الخامس، المركز الخامس وصل الباز، مرحبا بالباز، حمد بن علي بن سعيد بن علي بو شارب المري. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام، صراع الأشواط الأولى الرئيسية في هذا اليوم. أبناء الكويت يحضرون كعادتهم في المهرجانات الرئيسية، حاضرين بكل قوة مع الأشواط الرئيسية في أول انطلاقة صباحية لسن اللقاية في هذا المهرجان السنوي الكبير. حقق شعارهم ناموس الشوط الأول وشاهين 7 دقائق 31 ثانية 99 جزء من الثانية. هذا هو توقيت شاهين صاحب المركز الأول وصاحب السيارة وصاحب الناموس وصاحب الفوز في هذا المهرجان. المركز الثاني تهانينا وناموس لمالك شاهين الفائز بالمركز الأول نادر بن زبران بن محمد العجمي. المركز الثاني 7 دقائق 32 ثانية 71 جزء من الثانية. هذا هو شهلول محمد بن علي بن حمد آل فهيده المري. تهانينا والناموس. المركز الثالث توقيت الزمني 7 دقائق و34 ثانية و41 جزء من الثانية. هذا صاحب المركز الثالث طبعا الرياض عبد الله بن سعيد بن محمد بن سعيد المري. تهانينا والناموس لكل الفائزين. متابعينا مشاهدينا الكرام، الأشواط الرئيسية الأولى انتهت بحفظ الله ورعايته، وكان الصراع في شوطنا الأول الرئيسي الخاص بالقعدان بين شهلول وبين شاهين ليحقق أبناء الكويت ناموس الشوط الأول. أهنيهم على هذا الفوز المستحق في صبيحة هذا اليوم، مهدين أبناء ميدان الشهيد فهد الأحمد الصباح ناموس الفترة الصباحية في شوطها الرئيسي الأول الخاص بالقعدان، لتبدأ معركة جديدة من معارك الشحانية في سبيل البحث عن الناموس. ويسرني أن أتواصل معكم معلقا على شوطنا الثالث ضمن الأشواط الصباحية. الأشواط الصباحية طبعا الأشواط الأولى 10 تقريبا خاصة بالإنتاج، وجوائز أو 8 أشواط خاصة بالإنتاج، لها جوائز نقدية وجوائز عينية، سيارات وخيرات. يا سلام يا سلام. ننطلق على المركز الأول، ننطلق على المركز الأول. هذا الشوط له سيارة نيسان بترول ستيشن. يا سلام. على المركز الأول من يقود الأسماء وينطلق في صدارة ومقدمة الشوط. تنطلق الجزيرة حمد بن سالم بن مبارك بن جهويل المري على المركز الأول، وتغيير حصل مع نجود محمد بن سعد بن محمد بن سالم بن سعد. هذا شعار بن جهويل، أعرف هذا الشعار اللي احتل المركز الأول على الصدارة وعلى المركز الأول. المركز الثاني الجزيرة بشكلها بأدائها، الجزيرة شعار بن جهويل على المركز الثاني.
حمد بن سالم بن مبارك بن جهويل على المركز الثاني. المركز الثالث غار حمد بن محمد بن قريع المري على المركز الثالث. المركز الرابع هنا أقدار صالح بن حمد آل قمر النابت على المركز الرابع. عندنا تغيير جديد، اختلطت الأمور بعضها ببعض. هذا هو شعار مسفر بن علي بن مسفر بن سفران المري مع العكلة على المركز الرابع. غيرت في طريقها إلى المركز الثالث وفي طريقها إلى المركز الثاني. ننتقل إلى أقدار اللي تحتل المركز الخامس. خاتمة ندائنا الأول بشعار سندبادي قطر على المركز الخامس، وهذا صالح بن حمد آل قمر النابت على المركز الخامس. ندائنا الأول 25 شوط اليوم في الفترة الصباحية. الله، من سعيد الحظ اللي يخطف نقطة ذهبية اليوم، يخطف نقطة ذهبية مع سن اللقاية في هذا المهرجان الأغلى والأثمن من نوعه في دول مجلس التعاون الخليجي. في كل عام مهرجان المؤسس اللي يحظى بالجوائز، بالرموز، بالأشواط الرئيسية. يا سلام، ولقاء الشحانية غير، لقاءها غير، وحضورها غير، ومشاركة الأشقاء غير، وخصوصا في هذا الموسم موسم 2019 غير يا أخواني. نعود إلى المركز الخامس والرابع والثالث والثاني والأول. أسماء عملاقة، شعارات حاضرة. نعود إلى المركز الأول، من يقود الأسماء ينطلق بالصدارة وفي مقدمة الشوط على المركز الأول شعار بن جهويل مع نجود محمد بن سعد بن محمد بن سالم بن سعد على المركز الأول. المركز الثاني العكلة مسفر بن علي بن مسفر بن سفران. والجزيرة قادمة بكل قوة. حاضر اليوم بن جهويل، حاضر اليوم في هذا الصباح الجميل مع الجزيرة. شعار علقت على هذا الشعار كثيرا، علقت عليه كثيرا. شعار بن جهويل، شعار الكدرية. يا سلام، الكدرية وغيرها من الأسماء مع هذا الشعار المميز شعار بن جهويل. عندنا تغيير حصل مع الشهنية في أول إعلان لهذا الاسم والشعار. خجيم بن عايض بن فرج العذبي على المركز الثالث، غير إلى المركز الثاني. المركز الرابع يتقدم في أول نداء لشعار منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين مع بلشة. مرحبا بهذا الشعار المميز، شعار السيوف والأشواط الرئيسية. يا ما خاض هذا الشعار، يا ما حقق الرموز والأشواط الرئيسية، يا ما خطف السيوف مع هذا الشعار. شعار غانم بن منصور آل سيف الخيارين، أحد الشعارات المهمة في هذا العالم الساحل. المركز الخامس رقم 17 على المركز الخامس. هنا تتقدم أقدار صالح بن حمد آل قمر النابت على المركز الخامس. شوفوا المجموعة يا أخواني، قرابة 11 اسما في موقع واحد، يعني الناموس حاير، الكل يترقب لكم بن جهويل. يا سلام يا بن جهويل، يا سلام يا راعي الجزيرة على المركز الأول بشكلها الجميل بأدائها المميز، ينطلق على المركز الأول على الصدارة. شوف المركز الثاني، وجود علي بن فهيد بن بجاش المري قادم من السعودية. هذا الشعار أو من دولة الكويت على المركز الثاني. لكن الجزيرة، اصمد يا بن جهويل، اصمد يا مبارك، يا سلام. على المركز الأول غير أبناء الكويت، قادمين أبناء الكويت، قادمين بكل قوة اليوم، قادمين. فازوا بالشوط الماضي اللي علقت عليه مع شاهين مع شعار بن زبران، يطمحون أن يحققوا ناموس آخر. لكن موج قادم، سيل قادم يا بن
بجاش. سيل قادم يا علي يا بن بجاش من الأسماء العملاقة الحاضرة. يا سلام، أرى شعار مصلعة قادم، أرى شعار مصلعة قادم بكل قوة مع هذه الأسماء، ولكن متقدم شعار حمد بن سهيل بن عبد الهادي بن حفار مع طيف. انطلقي يا طيف، ما شاء الله تبارك. شوفوا شكلها يا اخواني، شوفوا اداها تبارك الله عليها وعلى عرضها وعلى جمالها. شوفوها بالمركز الاول، انطلقت، فازت بالسيارة السيارة يا الحفار على المركز الاول. ولفوا قادمة منصور بن محمد بن راشد الصعود. راح الناموس يا الحفار، خذاه الصعاق مع لفو منصور بن محمد بن راشد بن محمد الصعاق. جود مورنينج يا الصعاق، صباحك ناموس، صباح الخير، صباح الناموس الأروع في ميدان الشحانية مع لفو تهانينا والناموس لمالكها منصور بن محمد بن راشد بن محمد الصعاق على فوزها بالسيارة. فوز لفو باللحظات الأخيرة، خطفت السيارة وفازت بالناموس. المركز الثاني طيف للسيد حمد بن سهيل بن عبد الهادي الحفار المري. المركز الثالث أبناء الكويت مع وجود علي بن فهيد بن بجاش المري. المركز الرابع رياسة لمحمد بن بطشان بن صالح آل محامض اليامي. المركز الخامس وصلت في المركز الخامس قصوى لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. التوقيت الزمني لحظة وصول لفو 7 دقائق 40 70 جزء من الثانية. هذا هو توقيت لفو منصور بن محمد بن راشد بن محمد الصعاق. تهانينا والناموس، حصولك على السيارة في شوطنا الثالث ضمن الأشواط الصباحية. 7 دقائق 41 ثانية 54 جزء من الثانية. طيف للسيد حمد بن سهيل بن عبد الهادي الحفار المري. تهانينا والناموس. المركز الثالث وجود علي بن فهيد بن بجاش المري. التوقيت الزمني لحظة وصولها إلى خط النهاية 7 دقائق 43 ثانية و51 جزء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله دائما وابدا نستعين. متابعينا مشاهدينا الكرام، على بركة الله وتوفيقه ينطلق شوطنا الرابع للقعدان اللقاية الانتاج، ومن مسافة 5 كيلومترات. جائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بكب. إذا متابعينا الكرام نتقدم مباشرة مع المركز الأول. البداية والصدارة يتقدم الفهد بشعار جابر بن مسعود بن علي المري، يتقدم مع المركز الأول. ثاني الأسماء، ثاني التحديات، أو عفوا متابعينا الكرام، يتقدم سلطان مع المركز الأول. منصور بن علي بن حمد آل شعيل المري يتقدم على أول الأسماء. المركز الثاني يصل مبلش بشعار محمد بن علي بن حمد الجذنة من يتقدم مع المركز الثاني. ثالث الأسماء وثالث التحديات يصل مهيض يا مهيض، يتقدم بشعار بن جهويل حمد بن سالم بن مبارك بن جهويل المري. ينطلق على ثالث الأسماء. المركز الرابع يصل في هذه اللحظات الحصان بشعار الحميدي عبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي. يقدم لنا الحصان على رابع التحديات، يغير إلى المركز الثالث. خامس الأسماء، خامس المراكز يصل الشايب مع المركز الخامس. الشايب بشعار
محمد بن مبارك بن عبد الله الجحيش المري يقدم لنا الحصان على خامس الأسماء والشايب. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية. من يتقدم في هذه اللحظات؟ مبلش يا مبلش، مبلش يا مبلش، يا مبلشهم. محمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي الجذنة يتقدم مع المركز الأول. المركز الثاني يصل في هذه اللحظات، ينطلق الحصان على ثاني الأسماء بشعار عبد الله بن خالد بن ناصر الحميدي، ينطلق مع المركز الثاني. ثالث الأسماء، ثالث التحديات الشايب مع المركز الثالث الشايب، ينطلق بشعار محمد بن مبارك بن عبد الله آل جحيش، ولكن وصل بن سالمين، وصل شعار في هذه اللحظات، شعار مزعل عبيد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري، يتقدم شعار الطاير في هذه اللحظات على رابع الأسماء، يتقدم مع المركز الثالث. المركز الخامس يصل مهيض مع المركز الخامس. حمد بن سالم بن مبارك بن جهويل المري يقدم لنا مهيض على خامس الأسماء. ولكن متابعينا الكرام، أعود مع مبلش، أعود مع مبلش محمد بن علي بن حمد الجذنة، من يقدم لنا مبلش في هذه اللحظات، ينطلق مع المركز الأول. ثاني الأسماء، ثاني التحديات يصل الحصان عبد الله بن خالد بن ناصر الحميدي، ينطلق على ثاني التحديات، يتقدم الحميدي مع ثاني التحديات. المركز الثالث يصل بن سالمين، ينطلق مع مزعل عبيد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري، ينطلق مع المركز الثالث، يتقدم في هذه اللحظات مع مزعل. المركز الرابع وصل في هذه اللحظات، وصل مهيض مع المركز الرابع. مهيض حمد بن سالم بن مبارك بن جهويل المري يقدم لنا مهيض على رابع الأسماء. المركز الخامس وصل بن جبران، وصل بن جبران. بطاش عبد المحسن بن سالم بن جابر المري. ولكن متابعينا الأعزاء، أعود مع المركز الأول بافتتاح الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير. الله يا الحصان، ينطلق الحصان مع المركز الأول بشوط الإنتاج، بشوط الإنتاج للقعدان اللقاية. يتقدم في هذه اللحظات عبد الله بن خالد بن ناصر الحميدي، وصل شعار الطاير، وصل بن سالمين، وصل مزعل مع المركز الثاني. وايضا يتقدم شاهين علي بن محمد بن علي آل فهيدة المري، يخترق الصفوف، ينطلق مع المركز الأول. الله يا شاهين، ينطلق مع المركز الأول. اللاند كروزر بكب في الانتظار في شوط القعدان اللقاية، ولكن وصل رزيم يا بن عقيل، رزيم. الله ولكن شاهين مع المركز الأول، شاهين مع البداية، ينطلق مع الصدارة. الله ولكن رزيم مع المركز الثاني. ولكن أبناء المملكة يغادرون بالسلام في شوط القعدان اللقاية، في شوط الانتاج. التويوتا لاند كروزر بيكب مع شاهين، معك يا بن فهيدة على هذا الفوز. تهانينا والناموس لمالك شاهين. علي بن محمد بن علي آل فهيدة المري المركز الثاني. وصل رزيم صالح بن طالب بن مسلم بن عقيل المركز الثالث. المركز الثالث مزعل عبيد بن حمد بن جار الله بن سالمين المركز الرابع.
اختار عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية المركز الخامس. المركز الخامس وصل الفهد جابر بن مسعود بن علي المري. إذن متابعينا الكرام تهانينا والناموس لمالك شاهين علي بن محمد بن علي آل فهيدة المري. 7 دقائق التوقيت 33 ثانية 42 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثاني وصل رزيم صالح بن طالب بن مسلم بن عقيل. 7 دقائق 34 ثانية 44 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث وصل مزعل عبيد بن حمد بن جار الله بن سالمين. التوقيت الزمني 7 دقائق 37 ثانية 96 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في هذه الانطلاقات الصباحية في هذا المهرجان، مهرجان المؤسس وانطلاقات سن اللقاية ومنافسات ال5 كيلومترات في هذا الصباح. على بركة الله مشاهدينا الكرام ينطلق 5 أشواطنا ضمن هذه الأشواط الخاصة بالإنتاج والمنتجين. جائزة سيارة شيفروليه تاهو ستيشن في الانتظار للفائز بالمركز الأول. أبدأ مع هذه الأسماء، أتابع هذه التحديات هنا مع الصدارة. أتابع عقايب. ترحيب بن حمد بالترحيب بالنايفة يتقدم مع البداية والصدارة، بينما أتابع الدكتورة من تصل مع ثاني المراكز. لسالم بن حمد بن هدفة يتقدم مع الدكتورة مع ثاني المراكز، بينما أتابع القادم في هذه اللحظات وصول من بروق سلطان بن سالم بن خجيم العذبة يتقدم مع بروق مع ثالث المراكز، بينما رابع الأسماء تتقدم وسن سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي يتقدم مع وسن مع رابع المراكز. وخامس الأسماء أتابع نجلة سالم بن خجيم بن عايض بن فرج العذبة هنا قادم مع خامس المراكز. هذه الأسماء مشاهدين الكرام متابعينا في كل مكان لمراكزنا ال5 الأولى المنطلقة في هذا الشوط. ولكن العودة هنا، العودة مع عقايب على الصدارة. ترحيب بن حمد بالترحيب بالنايفة، من يبدأ بالبداية، من يتميز دائما في أشواط الإنتاج يقدم لنا شعار مع البداية والصدارة، بينما أتابع من الجانب الآخر الدكتورة وشعار بن هدفة القادم مع الدكتورة. سالم بن حمد بن هدفة يتقدم في هذه اللحظات مع ثاني المراكز، بينما أتابع وصول هنا وانطلاق من بروق سلطان بن سالم بن خجيم يتقدم مع ثالث المراكز. وهناك أيضا شعار بن خجيم قادم مع نجلة سالم بن خجيم بن عايض بن فرج العذبة القادم مع هذه اللحظات. هناك من الجانب الآخر ولكن شنذارة قادمة تتقدم في هذه اللحظات بشعار سيف بن محمد بن سيف الجفال النعيمي، ولكن غيرت وسن سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي. الله الأسماء والتغيير السريع على المراكز المتقدمة مشاهدين الكرام. ولكن هناك عقايب بن نايفة على الصدارة ينطلق في أول المراكز مع عقايب. ترحيب بن حمد بالترحيب بن نايفة مع الصدارة مع البداية، ولكن وسن قادمة منطلقة مع ثاني المراكز سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي. ولكن شوف القادمة، وصول من عزامة، وصلت عزامة سنيد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية
القادم مع هذه اللحظات. وصلت الأسماء، وصلت الشعارات. شوف هناك الشامخة، وصلت الشامخة. صالح بن حمد القمرة يتقدم شعار السندباد. الله الله الأسماء هنا، وتابع الأسماء، وتابع الهجوم، ولكن أيضا شعار الصعاق قادم هناك مع صوغ عبد العزيز بن محمد بن علي بن متعب الصعاق. الله يا الشعارات القادمة. وهناك هماليل سعيد بن راشد بن عبد الله بن مبخوت يتقدم مع هذه اللحظات، ولكن أعود إلى الصدارة، أعود مع بن نايفة هنا مع البداية وعقايب على الصدارة. تنطلق بشعار ترحيب بن حمد بالترحيب بالنايفة على البداية والصدارة، ولكن دير بالك وصلنا لافتة 1200 ما تبقى عن خط النهاية، ما تبقى عن ناموسي هذا الشوط. وعزامة شعار الدعية قادم. سنيد بن علي بن سالم الدعية والصعاق. الصعاق وصل في هذه اللحظات، يقدم صوغة عبد العزيز بن محمد بن علي بن متعب الصعاق. وهنا تيمة، وصلت تيمة. الله وصل شعار الفهيدة قادم محمد بن علي بن حمد الفهيدة المري. وهنا شعار السندباد يتقدم مع الشامخ صالح بن حمد القمرة، ولكن أعود مع بن نايفة. غادر بن نايفة انطلق بالصدارة مع عقايب وتيمة قادمة هنا، وتابع الشامخة أيضا قادمة في هذه اللحظات. الله يا الأسماء، الله يا التحديات. هناك أيضا العبور محمد بن راشد بن ثلاب برجل يمين الهاجري، ولكن أعود مع هنا شعار بن نايفة يتقدم مع عقايب على الصدارة. الله غادر بن نايفة، غادر بناموس هذا الشوط. ترحيب بن حمد بالترحيب بن نايفة ينطلق بناموس هذا الشوط مع عقايب مع الانتصار، مع الفوز. تميز في أشواط الإنتاج. الله يا بن نايفة، مشكور على هذا الأداء والانطلاق الممتاز هنا مع عقايب. ترحيب بن حمد بالترحيب بن نايفة مع الانتصار، مع الفوز هنا ولحظات الوصول. تهانينا والناموس لمالك عقايب. ترحيب بن حمد بالترحيب بن نايفة. ثاني المراكز وصلت الشامخة لصالح بن حمد القمر النابت. ثالث المراكز كان الوصول من تيمة لمحمد بن علي بن حمد الفهيد المري. رابع المراكز وصلت مشاهدينا الكرام عزامة سنيد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية. وخامس المراكز كان الوصول من برزة جابر بن دغيم بمطلق الهاجري. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. نعود بالتوقيت الزمني ولحظة وصول عقايب 7 دقائق 36 ثانية 37 جزء من الثانية الثانية لترحيب بن حمد بالترحيب بن نايفة على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز كان الوصول من الشامخة، وصلت ب7 دقائق 39 ثانية 26 جزء من الثانية الثانية لصالح بن حمد القمرة على هذا الفوز. ثالث المراكز وصلت مشاهدينا الكرام تيمة ب7 دقائق 39 ثانية 92 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن علي بن حمد الفهيد المري. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أرحب بكم أجمل ترحيب بهذه الانطلاقات المميزة برابع أيام مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثرى. نتواصل بانطلاقة الشوط السادس لفئة اللقاية القعدان. الإنتاج ينطلق من مسافة 5 كيلومترات. نتابع التحدي والمنافسة مع هذه الشعارات الكبيرة التي تتواجد في هذا التحدي الكبير وبهذا العالم الساحر. نتابع التحدي، نتابع البداية مباشرة. أول الأسماء يتواجد نجد لجار الله بن حمد بن محمد بن ضرمان المري مع البداية يسيطر على زمام الأمور، بينما المركز الثاني
وتابع العابر لخليفة بن علي بن حمد العطية يتواجد مباشرة في موقع التحدي والمنافسة، يحتل المرتبة الثانية. المركز الثالث القادم حوران لسعيد بن خميس بن عويضة المريخي يتواجد مشاركا بتواجد حوران على المركز الثالث. المركز الرابع القادم والمتواجد هداج لعبد الرحمن بن راشد بن محسن بن حمد بن عبدان يشارك في هذا التحدي ويقدم لنا هداج على المركز الرابع. المركز الخامس القادم هنا رعد لسلطان بن وسام بن سلطان الهاجري يشارك مع رعد الذي يتواجد في المرتبة الخامسة. هذه النتيجة مشاهدينا مستمعينا الأفاضل للخمس المراكز الأولى التي تسيطر وتتواجد في موقع التحدي والمنافسة في دائرة النداء والإذاعة بأول نداء أتممت على مسامعكم بالوفاء والتمام. نتابع التحدي، نتابع المنافسة مع هذه الأحداث المميزة في هذا الكرنفال الكبير والمميز الذي نتابعه ونستمتع ونعشق هذه الرياضة العريقة، رياضة الآباء والأجداد، رياضة سباقات اللجنة العربية الأصيلة. نتابع المشاركين القادمين من دول مجلس التعاون الخليجي قادمين وحاضرين من أجل المنافسة المشرفة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية. نعود مباشرة مع البداية والمقدمة ما زالت مع بن ضرمان الذي يسيطر والذي ينطلق مع القيادة والريادة بتواجد نجد حاملا للرقم 1 ويتواجد في المرتبة الأولى جار الله بن حمد بن محمد بن ضرمان المري يتواجد مندفع مع البداية، بينما المركز الثاني وتابع العابر الذي يود أن يعبر بناموس هذا الشوط لخليفة بن علي بن حمد العطية يشارك في هذا التحدي وبهذا المسار المميز. بينما المركز الثالث القادم هنا حوران سعيد بن خميس بن عويضة المريخي مشاركا مع حوران في عمق المنافسة مندفع مع المركز الثالث. المركز الرابع نتابع الأسماء والشعارات القادمة والمشاركة في هذا التحدي الكبير. أول القادمين يتواجد مخلاب لعلي بن سالم بن محمد بن سعيد الوهيبي قادم بشعار اهالي السلطنه قادمين وحاضرين في هذا التحدي بتواجد مخلاب الذي تسلل مباشره من المركز الرابع الى المركز الثالث. المركز الخامس شعار بن وسام يتواجد مع رعد لسلطان بن وسام بن سلطان الهاجري يحتل المرتبه الخامسه، ولكن من غير هنا هياض لحمد بن محمد بن جابر العاض المري يتسلل مع هياض من موقع الى موقع في هذا التحدي وبهذا المسار المميز. هذه نتيجة للخمس الأسماء التي تسيطر على دائرة الصراع والنزاع، على دائرة النداء والإذاعة، تنطلق في هذا التحدي، تنطلق في هذا المسار المميز مع هذه الأعداد الهائلة التي تشارك في هذا التحدي الكبير، في هذه المنافسة المميزة، في هذا الانطلاق الجميل. نتابع هذه الأسماء والشعارات التي تتواجد في موقع واحد باحثة عن الناموس وعن الانتصار، ولكن القيادة مع نجد بن ضرمان ما زال في القيادة، ما زال في الريادة. جار الله بن حمد بن محمد بن ضرمان المري مع الصدارة مباشرة ينطلق مع البداية، ولكن هياض غادم بكل قوة. هياض لحمد بن محمد بن جابر العاض المري ينطلق مشاركا بهذه المنافسة مع هياض الذي يتواجد في المرتبة الثانية. المركز الثالث مخلاب هنا غادم علي بن سالم بن محمد بن سعيد الوهيبي غادم مشاركا في هذا التحدي. بينما المركز الرابع وصل البطل بن جبران القادم والحاضر مع براق عبد المحسن بن سالم بن جابر بن جبران المري شعار البطل يتواجد في هذا التحدي. بينما المركز الخامس شعار بن نايفة او شعار بن شابل مع السناوي محمد بن ناصر بن شابل المري يتقدم بن شابل في هذه المشاركة
المشاركة مع تحديات السنوي. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، ولكن نجد مع البداية باحثا عن الانتصار، باحث عن الناموس. بن ضرمان من البداية يريد يواصل لين النهاية. جار الله بن حمد بن محمد بن ضرمان المري في القيادة والريادة، حامل للرقم 1. بدت الحركة وبدت الأوامر. هياض غادم العاض مع هياض. حمد بن محمد العاض المري غادم مع هياض، انطلق مع هياض. البطل هنا بن جبران مع المركز الثالث، ولكن نجد وهياض بن ضرمان والعام في معركة طاحنة من أجل الناموس، من أجل انتصار. يا أهل القعدان، هياضكم مهيض في مكان كلكم ما ترغبونه. هياض تسلل مع العاض. حمد بن محمد العاض المري يتقدم، ينتصر بهذه اللحظات مع هذا الأداء المتميز والأمتار الأخيرة. هياض للعاض هنا يترقب اللحظات الأخيرة، ينتصر بهذا الناموس، يفوز مع تحدياته وانطلاقاته الجميلة. العاض يفوز مع ناموس هذا الشوط. واسعد الله صباحك يا حمد يا ابن محمد يا جابر. العاض المري على فوز هياض وتحقيق للإنجاز. تهانينا وألف مبروك. المركز الثاني نجد لجار الله بن حمد بن محمد بن ضرمان. المركز الثالث وصل براق لعبد المحسن بن سالم بن جبران المري. المركز الرابع وصل فايد لطالب بن صالح بن طالب بن عقيل. المركز الخامس دباح لصالح بن سعيد بن عبد الله بن لحول المري. هكذا مشاهدينا مستمعينا الافاضل تابعتم معنا المنافسه والتحدي بهذا الانطلاق المميز. فكان هياض حاضرا متوجا بناموس هذا الشوط. 7 دقائق 39 ثانيه 77 جزءا من الثانيه. تهاوي ناموس لحمد بن محمد بن جابر العاض المري على فوز هياض وتحقيقه للانتصار وناموس هذا الشوط. المركز الثاني جاء نجد 7 دقائق 41 ثانيه 61 جزءا من الثانيه. تهاوي ناموس لجار الله بن حمد بن محمد بن ضرمان المري على فوز نجد في المركز الثاني. المركز الثالث براق 7 دقائق 42 ثانيه 7 اجزاء من الثانيه. تهاوي ناموس لعبد المحسن بن سالم بن جبران المري على فوز براق في المركز الثالث. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، التواصل ما زال مستمر مع أشواط الأصالة والتراث. انطلاقة الشوط السابع لفئة اللقاية بكار ينطلق من مسافة 5 كيلومترات. هنالك سيارة رصدت لصاحبة المركز الأول من بين هذه الأعداد المشاركة والشعارات المنتجة في أشواط الإنتاج التي تنطلق وتتنافس في هذا التحدي الكبير وبهذا المهرجان المميز. نتابع التحدي ونتابع مجريات هذا الشوط. نبدأ مع البداية ومع الصدارة مباشرة. تتواجد الحذرة بانطلاقة حمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي، يتواجد مشاركا في هذه التحديات مع الحذرة التي تحتل المركز الأول. بينما المركز الثاني هنا انتزاع لصالح بن مسلم بن طالب بن عقيل يشارك في هذا التحدي، متواجد بهذه المنافسة على المركز الثاني. نتابع المركز الثالث الواعية لهادي بن محمد بن راشد الزبدان المري، يتواجد مشاركة مع الواعية التي تنطلق في المرتبة الثالثة. المركز الرابع القادمة هنا مطرة لسعيد بن علي بن حمد بن محمد بوصلعه المري، يتواجد مع انطلاقة مطرة على المركز الرابع. المركز الخامس مشاهدينا الكرام تتواجد وبرة لعبد الله بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفه الهاجري مشاركا في هذا التحدي بتواجد وبرة على المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام مستمعينا الافاضل للخمس الاسماء الاولى التي تنطلق وتسيطر على زمام الامور في هذا التحدي بهذا المسار المميز مع هذه الشعارات الجميلة التي تنطلق وتشارك وتزين ارضية
أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية. نتابع الأعداد التي تشارك في هذا التحدي، نتابع الأعداد الهائلة المتواجدة في هذا المهرجان الكبير، في هذا العالم الساحر. نتابع ونستمتع بقدوم هذه الأصائل الفريدة من نوعها تشارك على أرضية ميدان التحدي، درة الميادين. نتابع المنافسة ونعود مباشرة مع الحذرة التي ما زالت تسيطر، التي ما زالت تحافظ على المقدمة وعلى الصدارة، مباشرة بقيادة حمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي يتواجد مع البداية. بينما المركز الثاني انتزاع لصالح بن مسلم بن طالب بن عقيل، ولكن غيرت الواعية لهادي بن محمد بن راشد آل زبدان المري. تسلل مباشرة من المركز الثالث إلى المركز الثاني وإلى الصدارة مباشرة. هنا الواعية تتسلل من موقع إلى موقع في هذا المسار وبهذا الاندفاع المميز. بينما المركز الرابع القادمة مطرة لسعيد بن علي بن حمد بوصلعة يتواجد مشاركا مع مطرة التي تنطلق وتتسلل مباشرة إلى موقع التحدي والمنافسة. نتابع المركز الرابع، بدأت الشعارات تتحرك بهذه اللحظات، تتواجد في هذه المنافسة المميزة. أول القادمات جبارة محمد بن وسام بن سلطان الهاجري تحرك بهذه اللحظات وتسلل إلى المركز الرابع. المركز الخامس نتابع هنا الغزيل شهوان بن غانم بن هبدع بن عبد الهادي الشهواني يتواجد مع الغزيل على المركز الخامس. بأول نداء مباشرة وصلت إلى موقع التحدي والمنافسة. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام مستمعين الأفاضل للخمس المراكز الأولى التي تنطلق وتسيطر على صدارة الشوط على هذا التحدي، على هذا المسار الجميل مع هذه الأسماء والشعارات المميزة التي تنطلق باحثة عن الناموس وعن الانتصار. هناك سيارة تنتظر عند خط النهاية. يوكن ستيشن جي ام هنا ينطلق في هذا التحدي، في هذا الانطلاق الجميل. نتابع الأسماء، نتابع الشعارات. مطرة مع البداية، الواعية على المركز الثاني والمركز الثالث. هنا تنطلق الحذرة وبتواجد وباندفاعات جبارة وبتواجد الغزيل. 5 مراكز تتنافس في موقع واحد من أجل التحدي، من أجل الظفر بناموس هذا الشوط مع هذه الشعارات اللامعة والمميزة التي تشارك في هذا التحدي الكبير. ولكن مطرة بوصلعة مع البداية هي القائدة لمجريات هذا الشوط، هي القائدة لهذه الأعداد الهائلة التي تشارك وتنطلق في موقع التحدي والمنافسة. سعيد بن علي بن حمد بوصلعة المري مع الصدارة يندفع مع المقدمة، يتواجد مع مطرة. ولكن الواعية هادي بن محمد بن راشد آل زبدان المري واعي مع الواعية التي تنطلق مع المرتبة الثانية. الكيلو متر الأخير، الكيلومتر الخطير، المركز الثالث القادم الضبية حمد بن سعيد بن علي الجربوع المري. بأول نداء وصلت الضبية وبأول نداء وصل البطل بن جبران على المركز الرابع، قادم مع فزاعة عبد المحسن بن سالم بن جابر بن جبران المري. وأيضا إشعار هنا الخليفة يتقدم مع تنبيه عبد الله بن مبارك بن ناصر الخليفة يتواجد في هذا التحدي. ولكن نعود مع صراع المقدمة، صراع الأبطال من أجل الانتصار، من أجل الناموس. مطرة مع أبو صلعة ما زالت القائدة، ما زالت المتربعة على عرش الصدارة. سالم بن محمد هنا ينطلق مع التحدي. سعيد بن علي بن حمد بو صلعة المري. ولكن نتابع الواعية على المركز الثاني تنطلق بتحديات هادي بن محمد بن راشد آل زبدان المري. ولكن تنبيه عبد الله بن مبارك بن ناصر الخليفة قادم مع اللحظات الأخيرة، اللحظات الخطيرة. تنبيه ومطرة والواعية ثلاثية على مقدمة هذا الشوط. ولكن مطرة بوصلعة ما زالت صامدة مع اللحظات الأخيرة، مع الأمتار المجونة التي تفصلنا عن ناموس هذا الشوط. السيارة مع بوصلعة وبوصلعة يفوز بالسيارة مع مطرة التي حققت هذا الإنجاز. تهانينا والناموس لسعيد بن علي بن حمد بن محمد بوصلعة المري على فوز مطرة وتحقيق للإنجاز. المركز الثاني الواعية لهادي بن محمد بن راشد آل زبدان المري. المركز الثالث تنبيه لعبد الله بن مبارك بن ناصر الخليفة. المركز الرابع
المركز الرابع طرب لمبارك بن محمد بن قطامي الفهيد المري. المركز الخامس فن لصالح بن فرج بن هادي المعيان المري. هكذا مشاهدينا الكرام تابعتم معنا المنافسة، فكانت مطرة حاضرة بهذه الانطلاق، حاضرة بهذا التحدي الكبير، متوجة عند الأمتار الأخيرة بناموس هذا الشوط. 7 دقائق 36 ثانية 56 جزء من الثانية. تهاني وناموس لسعيد بن علي بن حمد بن محمد بن صالح المري على فوز مطرة بناموس هذا الشوط. المركز الثاني الواعية 7 دقائق 37 ثانية 59 جزء من الثانية. تهاني وناموس لهادي بن محمد بن راشد الزبدان المري على فوز الواعية في المركز الثاني. المركز الثالث جاء التنبيه 7 دقائق 37 ثانية 83 جزء من الثانية. تهاني وناموس لعبد الله بن مبارك بن ناصر الخليفة على فوز تنبيه في المركز الثالث. تهاني وناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل ومنه نطلب السداد والتوفيق والنجاح. متابعينا مشاهدينا الكرام، على بركة الله ينطلق شوطنا الثامن للإبكار اللقاية الإنتاج ومن مسافة 5 كيلومترات. إذا متابعينا الكرام انطلقت هذه الأسماء، اندفعت هذه الشعارات 68 اسما مشاركا في هذا الشوط. نتمنى التوفيق للجميع. نتقدم مباشرة مع المركز الأول الصدارة والبداية. من تتقدم على أول الأسماء غزلان صالح بن محمد بن علي المشروم المري، يقدم لنا غزلان في هذه اللحظات مع المركز الأول. ثاني الأسماء وثاني التحديات تصل في هذه اللحظات وتنطلق مع المركز الثاني ثقة سالم بن محمد بن بخيت آل بحيح المري، يقدم لنا ثقة مع المركز الثاني. أما المركز الثالث تصل في هذه اللحظات وتتقدم على ثالث المراكز، تنطلق على ثالث التحديات في هذه اللحظات. من تندفع مع المركز الثالث في هذه الأثناء لبرقة عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل، يقدم لنا لبرقة على المركز الثالث. أما المركز الرابع وصلت في هذه اللحظات تتقدم مع رابع الأسماء الدانة فهد بن محمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله، يقدم لنا الدانة على رابع المراكز. خامس المراكز خامس التحديات وصلت في هذه اللحظات تتقدم أمجاد مع المركز الخامس بشعار في هذه اللحظات أمجاد سلطان بن سالم بن خجيم العذبة، يقدم لنا أمجاد على خامس الأسماء. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع غزلان مع المركز الأول غزلان صالح بن محمد بن علي المشروم المري، يقدم لنا غزلان مع المركز الأول. ثاني الأسماء ثاني التحديات ثقة سالم بن محمد بن بخيت آل بحيح المري، يقدم لنا ثقة مع المركز الثاني. المركز الثالث وصلت لبرقة مع المركز الثالث عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل المري، يقدم لنا لبرقة مع المركز الثالث. المركز الرابع رابع الأسماء ورابع التحديات وصلت سردة مع المركز الرابع بشعار السردة سالم بن علي بن سالم المري، يقدم لنا سردة مع المركز الرابع. المركز الخامس غيرت شديدة غيرت مع المركز الرابع تراحيب بن حمد بن تراحيب بن نايف الهاجري، يقدم لنا شديدة يا شديدة في وقت الشدايد يتقدم بالنايفة في هذه اللحظات. المركز الخامس تتقدم مع المركز
المركز الخامس الهيم عبد الله بن حمد بن علي بن حمد العطية. ولكن متابعينا الكرام أعود مع غزلان مع المركز الأول، غزلان صالح بن محمد بن علي المشروم المري يتقدم مع المركز الأول، يتقدم مع غزلان. المركز الثاني ثقة مع المركز الثاني سالم بن محمد بن بخيت آل بحيح المري ينطلق مع ثقة. ولكن شديدة يا شديدة تتقدم مع المركز الثالث، يتقدم بن نايفة تراحيب بن حمد بن تراحيب بن نايفة الهاجري يقدم لنا شديدة في هذه اللحظات. المركز الرابع وصلت في هذه اللحظات الفريسة وصل شعار الدعية، يقدم لنا الفريسة راشد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية يقدم لنا الفريسة مع المركز الرابع. المركز الخامس تتقدم في هذه اللحظات على خامس الأسماء شرقة مع المركز الخامس حمد بن صالح بن مسعود الغفران المري. ولكن أعود مع المركز الأول، أعود مع ثقة مع المركز الأول سالم بن محمد بن بخيت آل بحيح المري. 1200 ما تبقى عن خط النهاية. وصلت الفريسة على ثاني الأسماء بشعار الدعية راشد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية يقدم لنا الفريسة مع المركز الأول، غيرت وانطلقت مع الصدارة. ولكن وصلت شرقة مع المركز الثالث. شرقة وصلت بشعار حمد بن صالح بن مسعود الغفران المري يقدم لنا شرقة. المركز الثالث ثقة بشعار في هذه اللحظات سالم بن محمد بن بخيت آل بحيح المري يقدم لنا ثقة. المركز الرابع تتقدم بلشة فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل. ولكن أعود مع شرقة، أعود مع المركز الأول. شرقة مع المركز الأول حمد بن صالح بن مسعود الغفران المري يذهب بشوط الإنتاج للقاية البكار، يتقدم مع الصدارة، يتقدم مع الفوز، يتقدم مع الانتصار. ولكن بلشة يا بلشتكم من بلشة. ولكن انطلقت شرقة مع المركز الأول. ما شاء الله تبارك الرحمن على هذا الأداء الاستثنائي من قبل شرقة. حمد بن صالح بن مسعود الغفران المري سلمت يدي يمينك يا حمد، سلمت يمينك. سلام يا شرقة، سلام تهانينا والناموس لمالك شرقة حمد بن صالح بن مسعود الغفران المري على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني وصلت الفريسة أو ثاني الأسماء وصلت بلشة فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل. المركز الثالث الفريسة بشعار الدعية راشد بن علي بن سالم بن سريد الدعية. المركز الرابع ثقة سالم بن محمد بن بخيت آل بحيح المري. المركز الخامس وصلت الشاينية مبارك بن سالم بن مسلم بن جار الله آل نابت. إذا متابعينا الكرام تهانينا والناموس لمالك شرقة حمد بن صالح بن مسعود آل غفران المري على هذا الفوز والانتصار. التوقيت الزمني 7 دقائق 36 ثانية 9 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني بلشة لفيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل آل نابت. التوقيت الزمني توقيت بلشة من حصلت على المركز الثاني 7 دقائق 40 ثانية 33 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك بلشة فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل على تحقيق المركز الثاني. المركز الثالث
المركز الثالث وصلت فريسة راشد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية 7 دقائق 41 ثانية 81 جزء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان. انقضت 8 أشواط خاصة بالإنتاج، وتنطلق هذه الأشواط المفتوحة، وأولها ينطلق قبل لحظات شوط رئيسي خاص بالابكار اللقايه نيسان بترول ستيشن في الانتظار للفائز بالمركز الاول. على بركه الله انطلقت هذه الاسماء وهذه الشعارات المميزه. ابدا مع البدايه، اتابع اول المراكز والصداره مع التماس تركي بن سالم بن حمد الفهيده المري من ينطلق على الصداره والبدايه، بينما اتابع شهب من الجانب الاخر مبارك بن حمد بن ترحيب بن نايفه يتقدم ويغير على الصداره في هذه اللحظات. ولكن اتابع القادمه من الجانب الاخر، هناك الشعار القادم. اتابع الظبي خميس بن محمد بن خميس المريخي يتقدم مع الظبي في هذه اللحظات. ولكن هجل السيليه القادمه مع انطلاقه السيليه مع رابع المراكز لهجن السيليه تتقدم في هذه اللحظات. تنطلق مع رابع المراكز خامس الاسماء، وصول من شرها صالح بن حمد بن مبارك النابت يتقدم مع انطلاقه ايضا هذه اللحظات. ولكن الغاريه قادمه، محمد بن طالب بن محمد بن عقيل يتقدم مع الغاريه مع خامس المراكز. هذه الاسماء، هذه الشعارات المتقدمه مشاهدينا الكرام في اندفاع ممتاز، في تحدي منذ البدايه في هذا الشوط الرئيسي، في تحديات اللقايه. الله بن نايفه يقود هذه الاسماء، يتقدم مع شعاره مع تواجد شهب على البدايه والصداره. مبارك بن حمد بن تراحيب بن نايفه مع اول المراكز. ولكن شعار المريخي القادم من الجانب الاخر يقدم الظبي خميس بن محمد بن خميس بن عويضه المريخي. الله يتقدم الظبي، تنطلق الظبي. ولكن بن عقيل قادم مع الغاريه في هذه الغاره، يقدم الغاريه محمد بن طالب بن محمد بن عقيل مع ثالث المراكز. رابع الاسماء وصلت التماس تركي بن سالم بن حمد الفهيده المري قادم مع التماس. الله السيليه من الجانب الاخر قادمه بهذا الشعار المميز، شعار هجن السيليه مع خامس المراكز. الله التحديات 5 اسماء، ونداءنا الثاني لهذه الاسماء الخمس الاولى المنطلقه على الصداره مع البدايه. الله يا بن نايفه مع شهب ينطلق مع اول المراكز. ولكن الظبي هناك تشكل الخطر. شعار المريخي القادم مع الظبي خميس بن محمد بن خميس بن عويض المريخي يغير مع الصداره، ينطلق مع الظبي على البدايه مع هذا التحدي مع هذا الشوط الاول. ولكن شهب يا بن نايفه مبارك بن حمد بن ترحيب بن نايفه مع ثاني المراكز. ولكن ديروا بالكم التماس قادمه مع ثالث الاسماء تركي بن سالم بن حمد الفهيده قادم مع انطلاقه التماس. والغاريه هناك تراقب الموقف، تتقدم مع رابع المراكز محمد بن طالب بن محمد بن عقيل قادم مع الغاريه. وهناك السيليه بهجنها قادمه مع خامس المراكز بهذه اللحظات، السيليه لهجن السيليه. ولكن شوف القادم، الاسماء القادمه هنا وصول من سيوف حمد بن راشد بن محمد الزقيبه يصل في هذه اللحظات. الاسماء قادمه، الشعارات قادمه. ولكن الظبي على الصداره. الله
الله الله الظبي غيرت خميس بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي يتقدم مع الظبي على الصدارة، ولكن التماس قادمة. تركي بن سالم بن حمد الفيدة المري قادم، ديروا بالكم من التماس القادمة مع هذه اللحظات. وأتابع هناك شعار بن نايفة قادم مع شهب مبارك بن حمد بن ترحيب بن نايفة مع ثالث المراكز، ووصول من سيوف شعار الزقيبة قادم حمد بن راشد الزقيبة. الله، ولكن غادرت مع الكيلومتر الأخير، غادرت التماس. الله يا التماس، هنا مع الصدارة تغادر الجميع. تركي بن سالم بن حمد الفيدة المري، وفي رصيدها سيارتين تريد أن تضيف أيضا السيارة الثالثة. الله، التماس مع الفوز، التماس مع الانتصار. الله يا التماس على هذا الأداء والانطلاق الممتاز. ولكن شوف القادمة هناك سيوف حمد بن راشد الزقيبة مع ثاني المراكز، ولكن خلاص التماس والسيارة الثالثة مع التماس. مشاهدينا الكرام، تهانينا والناموس نزفها من هذه اللحظات لتركي بن سالم بن حمد الفيدة المري هنا مع هذا الانتصار. تركي بن سالم بن حمد الفيدة المري، مشكور يا بن عايض، مشكور على هذا الأداء، على هذا الانطلاق الممتاز هنا مع التماس مع الفوز، التماس مع الانتصار. هنا تهدي أهالي المملكة هذا الفوز وأهالي الغويبة بالتحديد تهانينا والناموس لتركي بن سالم بن حمد الفيدة المري على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصلت مشاهدينا الكرام سيوف حمد بن راشد الزقيبة. ثالث المراكز السهيلية لهجن السهيلية. رابع المراكز كان الوصول وصلت شواهين علي بن عبد الهادي بن علي آل بريص المري. وخامسا وصلت في خامس المراكز الظبي خميس بن محمد وخميس بن عويضة المريخي. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. نتابع وتابعنا التماس صاحبة العوايد، صاحبة الانتصارات، وتوقيت مميز أيضا يسجل مع التماس 7 دقائق 28 ثانية 25 جزء من الثانية. التوقيت الأفضل يسجل في هذا الصباح. تهانينا والناموس لتركي بن سالم بن حمد الفيدة المري. مشكور يا بن عايض، مشكور على هذا الأداء والانتصار. ثاني المراكز وصلت مشاهدينا الكرام، كان الوصول من سيوف من وصلت في ثاني المراكز وتوقيتها الزمني 7 دقائق 34 ثانية 51 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لحمد بن راشد بن محمد الزقيبة. ثالث المراكز وصلت مشاهدينا الكرام السيلية من وصلت في ثالث المراكز لهجن السيلية، وصلت بتوقيت 7 دقائق 38 ثانية 82 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن السيلية، تهانينا والناموس للجميع. بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. نرحب بكم أجمعين مع تحديات السن اللي جاية، وهذا الملتقى الأخوي الخليجي لشعارات أبناء القبائل في هذا المهرجان الغالي، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. لنبدأ مع مسيرة وتحديات شوطنا العاشر بانطلاقات ومنافسات هذه الفترة الصباحية مع مسيرة ومسافة 5 كيلومترات. لنبدأ مع أول المراكز، لنتابع معكم انطلاقة المقدمة والصدارة، شوط رئيسي مخصصا لفئة القعدان مع تحديات هذه الشعارات. لنرى معكم جارف على المركز الأول، تعود الملكية لعبد الرحمن بن سعيد الفسل المري على المركز الأول وعلى الصدارة. وعلى المقدمة المركز الثاني التواجد مشاهدينا الكرام، التحدي الحاضر
الحاضر من قبل ثاني المراكز لنرى معكم هذا الشعار الجميل والزي الجميل الحاضر بتحديات ثاني المراكز. يتواجد معزز بتحدياته وانطلاقاته على المركز الثاني، يحضر بحضوره وشعار بن فهيدة هادي بن مسعود الفهيدة المري مع المركز الثاني. المركز الثالث التقدم من السيل حمد بن عبد الهادي البريدي مقدما لنا السيل على المركز الثالث. المركز الرابع منصور يحضر مع المركز الرابع بشعار جابر بن محمد بن ناصر بن لخن المري. والمركز الخامس التقدم شهيد لعامر بن علي بن حميران بن بجاش الفهيدة المري. هذا هو النداء الأول للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة والمتواجدة في مسيرة وتحديات شوطنا المنطلق وعملية البحث عن اختطاف السيارة. هذا الشوط GMC بيك اب هي جائزة هذا الشوط وهي حليف لمن يحضر ويحظى بالمركز الأول. لنعود إلى أول المراكز، لنعود إلى جارف على المركز الأول. ما زال جارفا للشعارات بحضوره وتحدياته وبقوته. على البداية يحمل جارف شعار بن فسل عبد الرحمن بن سعيد الفسل المري من يواصل هذا العطاء الكبير، هذا الأداء المثير على البداية والصدارة. المركز الثاني حامل الرقم 2 يتواجد معزز يبحث عن الفوز، يبحث عن الإنجاز، يبحث عن التفوق بانطلاقته على المركز الثاني هادي بن مسعود الفهيدة المري. والمركز الثالث يا لحالات الصدف يحضر حامل الرقم 3 يحضر السير من الأسماء المرشحة، من الأسماء القوية، الأسماء التي حضرت في السباقات الماضية وأيضا وضعت بصمة قوية في هذه السباقات. يحضر السيل بشعار البريدي حمد بن عبد الهادي بن جابر بن حسين البريدي. والمركز الرابع يا للخطر قادم ايضا منطلق من يقدم لنا شاهين عامر بن علي بن حميران بن بجاش بن فهيدة يقدم لنا بن فهيدة انطلاقات الفوز الأسود وتحديات الأقوياء. المركز الخامس يتواجد مشاهدينا الكرام ويتقدم لأول ندى يصل الحشار لمحمد بن عبيد بن راشد آل فهيدة المري يقدم بن بعيران لينطلق شعاره على المركز الثاني. الله يا الفهيدة آل فهيدة في لقاء أخوي في منافسة ثنائية جميلة على البداية وعلى المقدمة وعلى الصدارة. لكن بن بعيران يقدم لنا انطلاق جميل على البداية ليسيطر في هذه اللحظات على أرضية هذا الميدان الباحث عن الفوز عن السيارة مع انطلاقة وتقدم الحشار على المركز الأول. المركز الثاني يتقدم شاهين لعامر بن علي بن عميران بن بجاج. المركز الثالث السيل مع البريدي. المركز الرابع وتابع مشاهدينا الكرام القدوم من حامل الرقم 4 وصل بالأسود، وصل شعار العنود. يا لذكريات هذا الشعار قادم شوباش علي بن سعيد بن محمد بن مسعود بالأسود. الكيلومتر الأخير يا كيلو ما بعد الكيلو. هذه الأسماء، هذه التحديات، البداية، المقدمة، الحشار في اختبار حقيقي من قبل منافسات الأسماء. بن حاملة قادم راعي الباص قادم بهذه اللحظات. الأسماء القوية بن عميران البريدي بالأسود. الله يا لثقل هذه الشعارات وقوة هذه القعدان الحاضرة. لكن بن بعيران ما زال مسيطر على البداية مع الحشار. يلا يا بن بعيران وش تنتظر يا محرق القلب النار؟ ما بقى شيء على السيارة. 500 متر بدون اي اوامر بالاسود قادم. لكن ما شاء الله تبارك الرحمن الحشار ينجح في هذا الاختبار، يكسب الارباح بانطلاقته مع البداية مع المقدمة بالاسود على المركز الثاني. ولكن بن بعيران بن فهيدة مع البداية والمركز الاول. الحشار محمد بن عبيد بن راشد
آل فحيد المري على المركز الأول وعلى الصدارة ومع الناموس محققا أولى المراكز، محققا هذا الناموس الغالي، هذا الناموس الصباح المميز مع شوطنا الأول الرئيسي. يا أبو عبيد سلم لي على عامر الثاني والتبريكات على هذا الفوز المستحق وعلى اختطاف الحشار على المركز الأول. المركز الثاني وصل مشاهدينا الكرام شوباش لعلي بن سعيد بن محمد بن الأسود. المركز الثالث كان الوصول من قبل حاضر لصالح بن حمد بن مبارك بن هاملة. المركز الرابع كان الوصول من قبل السيل لحمد بن عبد الله البريد. المركز الخامس كان الوصول من قبل جارف عبد الرحمن بن سعيد الفسل المري. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء تابعنا معكم المنافسه التي حضرت في هذا الشوط وشاهدنا ايضا الحشار من نجح في هذا الاختبار وكان هو المتوج بهذه الانطلاقه بتوقيت الزمني وقدره 7 دقائق 30 ثانيه 7 دقائق 30 ثانية 65 جزء من الثانية. الثاني والتبريكات لمالك الحشار محمد بن عبيد بن راشد بن بعيران المري. لك التهنئة يا بن فهيد على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني 7 دقائق 32 9 أجزاء من الثانية. الثاني والتبريكات نزفها لمالك شوباش علي بن سعيد بن محمد بن الأسود المري. والمركز الثالث كان الوصول من قبل شعار بن هاملة من وصل على المركز الثالث 7 دقائق 47 أو 46 ثانية 7 دقائق 36 ثانية عفوا 56 جزء من الثانية. التهاني والتبريكات لصالح بن حمد بن مبارك النابت المري. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء ما زلنا متواصلين معكم ومع منافسات وتحديات هذه الفترة الصباحية لانطلاقات ومنافسات سن اللقاية. شوط جديد ينطلق، فعاليات جديدة، شعارات مثيرة تحضر معنا بهذه الانطلاقات المميزة الصباحية لمسيرة سن اللقاية مع فئة الابكار. لنبدأ مع أولى المراكز لنتابع شعار بن عقيل الحاضر على البداية وعلى المركز الأول. من يقدم لنا أمجاد على المركز الأول في ديار المجد. تحضر أمجاد بتقدم شعار بن عقيل مسلم بن طالب بن مسلم بن عقيل النابت المري. المركز الثاني التواجد من قبل مصيحة صالح بن محمد بن سالم بن سعيد بن راشد المري مع المركز الثاني. المركز الثالث التقدم مشاهدينا الكرام من قبل ثالث المراكز وصول من قبل مزون سالم بن سعيد بن سالم الوارد المري. من يقدم لنا مزون على ثالث المراكز. المركز الرابع شعار البطل شعار بن جبران يتقدم على المركز الرابع ليقدم لنا الظبي سالم بن جابر بن محسن بن جبران المري. المركز الخامس من الجانب الأيمن أتابع معكم التقدم مشاهدينا الكرام الوصول من قبل من واقع الشعار شعار بن عوض الحاضر والمنطلق مع المركز الخامس ينحجب رقم عنا. هذه هي الأسماء الحاضرة والمتواجدة والمتقدمة فعلا وضوح. المركز الخامس فرج بن حمد بن علي البريص المري بن أيضا يقدم لنا بن عوض شعاره مع تحديات المركز الخامس ومع مسيرة الأسماء الحاضرة والمتواجدة. عطنا لقطة يا مخرجنا على أيضا اندفاعة هذا السيل الجارف من قبل الشعارات الحاضرة لنرى معكم ولنتابع أيضا قدوم الأسماء التي تحضر معنا بخلف النداء وخلف دائرة الأسماء الخمسة الأولى. هنالك أسماء شعارات الكل يمني النفس بانتزاع نقطة ثمينة في هذا المهرجان في مهرجان المؤسس هذا المهرجان الغالي الكل عد العدة لينتزع ناموس غالي مميز في هذا الموسم الحافل بالإنجازات. لنبدأ ونعود معكم متابعينا الكرام إلى البداية والمقدمة لنرى مصيحة على المركز الأول صالح بن محمد بن سالم بن سعيد بن راشد المري على المركز الأول مقدمة لنا انطلاقة البداية والريادة. المركز الثاني التواجد من قبل حفلنا الكريم الظبي سالم بن جابر بن جبران المري. والمركز الثالث
التقدم من وضوح مع المركز الثالث لفرج بن حمد بن علي البريص المري. رابعا أتابع القدوم والوصول من قبل شعار أبناء الكويت يا بسام. زايد بن مجدل بن عواض العتيبي. يا مرحبا يا زايد، يا مرحبا يا ابو مجدل، ومرحبا بشعارات ايضا ابناء دول مجلس التعاون. مرحبا بالضيوف الاعزاء بانطلاقات وتحديات هذا المهرجان الغالي. المركز الخامس الوصول مشاهدينا الكرام من قبل خامس الاسماء. يلا يا فراج قدمنا ايضا نعطي كل ذي حق حقه مع منافسات وتحديات المقدمه والصداره. حامله الرقم 28 قصوى لمحمد بن بطل حسنه المري على المركز الخامس. هذه الاسماء الحاضره والمتواجده. الى البدايه نعود الى المقدمه. الله يا مصيحة وصيحات الجماهير ترافق انطلاقات البداية، وترافق مصيحة بتواجدها على المركز الأول. صالح بن محمد بن سالم بن سعيد المري من يقدم لنا انطلاقة البداية على ما يبدو بوضحه، من يقدم لنا أول المراكز وعلى الصدارة. المركز الثاني أهالي الكويت الضيوف لمن الناموس للضيف يا بالمضيف. يا سلام الله يا القادمة رسائل لمن تبعث رسائل الناموس في هذا الشوط. لرسائل أم هنالك للبداية مع مصيحة ورسائل العتيبي على المركز الثاني. المركز الثالث القدوم مشاهدينا الكرام من قبل شعار بن بتلة محمد الفهيد بن مسعود بن راشد البتل المري. المركز الرابع الظبي عتيق بن فران البريد المري. المركز الخامس هنالك القادمة والواصلة جمرة أو هنالك القدوم من قصوى محمد بن بطي بن محمد الحسن المري. إلى البداية نعود إلى الضيف والمضيف. الله شعار أيضا المري على البداية وعلى الصدارة. لكن العتيبي قادم مقدمة لنا زايد. انطلاقة الرسائل على المركز الثاني. لكن بن بتلة يا القادمة مهمة في مهمة رسمية تنطلق مع البداية. مهمتها اختطاف أول المراكز، مهمتها اختطاف سيارة هذا الشوط. الله يا بن بتلة فعلها في اللحظات الأخيرة. خطط وركز ورتب لاختطاف هذا المركز الأول مع الصدارة. لكن ناظر يا بن بتلة العتيبي قادم. زايد بن مجدل قادم مع انطلاقة رسائل مهمة رسائل اللحظات الحاسمة. لكن رسائل الناموس تبعث لك يا بن بتلة مع فوز مهمة واختطافها للمركز الأول واختطافها لسيارة هذا الشوط. سلام يا بن بتلة، سلام يا راعي محمد، سلام على فوز محمد بالمركز الأول واختطافه لسيارة هذا الشوط الثاني. الفهيد بن مسعود بن راشد الفهيد المري. المركز الثاني وصلت رسائل لزايد بن مجدل بن عواض العتيبي. المركز الثالث شعار بن قطامي من وصل مع الاتحادية مبارك بن محمد بن قطامي الفهيد المري. المركز الرابع كان الوصول من قبل شعار عتيق بن فران بعتيق البريد مع الظبي. المركز الخامس وصلت شوهي لسعيد بن راشد بن عبد الله الزعني. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء، تابعنا معكم المنافسه التي حضرت في هذا الشوط، وكان التوقيت مهمه 7 دقائق 33 ثانيه 80 من الثانيه. التهاني التبريكات نزفها لفهيد بن مسعود بن راشد الفهيد المري. المركز الثاني كان الوصول من قبل رسائل، توقيتها الزمني لحظه الوصول من قبل رسائل من حصلت على المركز الثاني 7 دقائق 36 ثانية 3 أجزاء من الثانية. الترتيب كان لزايد بن مجدل العتيبي. المركز الثالث كان الوصول من قبل مشاهدينا الكرام الاتحادية من وصل على المركز الثالث مع بن قطامي. توقيتها الزمني ولحظة الوصول إلى خط النهاية معلنة الفوز والناموس 7 دقائق 40 ثانية 42 أجزاء من الثانية. التهاني التبريكات نزفها لمالك
الاتحادية. مبارك بن محمد بن قطام الفهيد المري على هذا الفوز المستحق وعلى تحقيق الاتحادية على المركز الثالث. إذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأعزاء، ما زالت التحديات مستمرة والمنافسات تسير على قدم وساق على أرضية ميدان التحدي. شوطنا الثاني عشر والزميل مسعود الحريري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق الشوط الثاني عشر للقاية القعدان والمسافة هي 5 كيلومترات. نتابع في هذه اللحظات هذا الشوط وجائزة هذا الشوط شيفروليه أيضا للفائز بالمركز الأول. نتابع وإياكم في هذه اللحظات انطلاقة هذا الشوط وهذه الاندفاع مع سن اللقاية. يا سلام مع هذه الأشواط الصباحية. نتابع هنا في هذه اللحظات المركز الأول والمقدمة مع اللي أيضا يسيطر هناك برق لصالح بن ناجي بن الشيخ اليافعي على المركز الأول وعلى مقدمة هذا الشوط في هذه اللحظات، بينما النقلة على المركز الثاني. نتابع في هذه اللحظات الوصول هناك في هذه اللحظات من المركز الثاني المنطلق في هذه اللحظات ومندفع اللي هو أيضا يصلنا هناك عزام لصالح بن حمد بن صالح بوشريدة المري. نتابع في هذه اللحظات منطلق ومندفع في مقدمة الشوط، ولكن شوفوا اللي تسلل بدوره هناك اللي قادم اللي هو معزم لحمد بن علي بن عايض بن حمد الفهيدة المري مع المركز الثاني وفي مقدمة الشوط يغير في هذه اللحظات. بينما أيضا هناك المركز الرابع ومن يصلنا على المركز الرابع. نتابع وإياكم في هذه اللحظات القدوم مع رابع المراكز والاندفاع والكوكبة أيضا الجماعية هناك مع المقدمة، ومزعل لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية على المركز الرابع في هذه اللحظات ويغير على المركز الثالث. نتابع هنا قدوم آخر في هذه اللحظات ومن يصلنا. نتابع هنا الوصول في هذه اللحظات المتحد لسعيد بن علي بن سعيد بن مهيرة المري مع المركز الرابع يغير على المركز الثالث. نتابع اللي وصل على المركز الخامس. نتابع في هذه اللحظات ووصول من المجمل لحمدان بن علي بن محمد بن حلفان المري يصل على المركز الرابع في هذه اللحظات بانطلاقته واندفاعته. بينما خامس المراكز نتابع في هذه اللحظات صاحب المركز الخامس هناك من يصلنا في هذه اللحظات اللي هو مزعل لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية في هذه اللحظات. بينما أرى هناك من الجانب الأيمن الأطلس لعبد الله بن جابر بن حمد أيضا بن حنزاب هناك مبرجس قادم في هذه اللحظات مع المركز الخامس ومنطلق. وركز يا عبد الله، ركز يا عبد الله وفهد ايضا في متابعه هذا القعود اللي على المركز الخامس ويغير على المركز الرابع. نعود الى مقدمه الشوط، نعود الى المقدمه والصداره والتحدي والمنافسه الشيقه وبمهيره مع المتحد وسلاله المتحد يتحد بالمقدمه في هذه اللحظات. يغير الى مقدمه الشوط، يندفع المتحد لسعيد بن علي بن سعيد بن مهيره المري على المقدمة والمركز الأول. بينما أرى اللي قادم، أرى اللي يتسلل بدوره في هذه اللحظات وصول من برق لصالح بن ناجي بن الشيخ اليافعي اللي يغير من مركز إلى مركز إلى المركز الثاني. هنا نتابع في هذه اللحظات القدوم. يا سلام يا سلام يا هذا الشوط والاندفاع. بينما أرى في هذه اللحظات اللي وصل إعصار لعبد الله بن سعد بن عبد الله الفهيدي أيضا. يا سلام يا ابن حويل قادم في هذه اللحظات عبد الله بن سعد بن عبد الله الحويل المري. يا سلام مع هذا الاندفاع في المقدمة. يا سلام مع المركز الأول. ها هو أيضا في مقدمة الشوط راعي الظبي متواجد بقيادة حمد بن عبد الله وعلي بن عبد الله. يا سلام مع المقدمة. بينما المركز الثاني نتابع في هذه اللحظات هناك المتحد لسعيد بن علي بن مهيرة المري. المركز الثالث شعار بن ثلاب اللي قادم في هذه اللحظات مبشر المبارك بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري مع المركز الثالث في هذه اللحظات. المركز الرابع مزعل لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الخامس نتابع في هذه اللحظات عفرين لناصر بن عبد الله بن ناصر الحفيظ المري. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى. نتابع وإياكم أسماء قادمة ولكن إعصار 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 إعصار. ويلا يا ابن حويل، يلا يا
بن حويل مع المقدمة مع الصدارة مع المركز الأول. يا راعي الجارح يا راعي الجارح، يا سلام يا سلام مع انطلاقة إعصار في مقدمة هذا الشوط. نتابعه واندفاعته في مقدمة الشوط. وفي المركز الأول إعصار لعبد الله بن سعد بن عبد الله بن حويل المري مع المركز الأول، وأيضا الشفر ليه بالانتظار. ولكن شوفوا القادم، شوفوا اللي قادم هناك مزعل عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية المركز الثالث. أول ندى في هذه اللحظات من العاصوف لعبد الله بن عبد الهادي بن راشد الهاجري على المركز الثالث. المركز الرابع يا سلام يا الوصول من شغموم صالح بن راشد بن محمد الزقيبة. ولكن شوفوا اللي واصل، يا سلام يا هذه نجم لجابر بن محمد بن ناصر بن لخن المري. يا سلام يا هذا الشوط والاندفاع. نتابع وإياكم، ولكن بنعود الإعصار. إعصار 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 في مقدمة الشوط. إعصار لعبد الله بن سعد بن عبد الله بن حويل المري. ولكن نتابع العاصوف على المركز الثاني. العاصوف هناك مع عبد الله بن عبد الهادي بن راشد الهاجري. ولكن شوفوا القادم، شوفوا بن جرحب، شوفوا شعار المبتكر قادم مع المركز الرابع. في هذه اللحظات يصلنا هنا بهذه الانطلاقة والاندفاع مع ثاعي لعلي بن حمد بن علي بن جرحب المري يغير إلى مقدمة الشوط. يا سلام يا ثاعي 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 لعلي بن حمد بن علي بن جرحب المري على المركز الأول. هناك المحاولة من العطية، ولكن قفل الشوط، قفل الشوط بن جرحب. سلام يا المبتكر، سلام سلام والتحية والاحترام مع هذا الشعار اللي انتزع هذا الشوط. ثاعي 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 لعلي بن حمد بن علي بن جرحب المري. تهانينا يا بن جرحب، تهانينا يا المبتكر على هذا الناموس وانتزاعك لسيارة هذا الشوط. المركز الثاني وصلنا هناك اللي هو ايضا مزعل لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الثالث وصلنا العاصوف لعبد الله بن عبد الهادي بن راشد الهاجري. المركز الرابع وصلنا هناك إعصار عبد الله بن سعد بن عبد الله الفهيد المري. المركز الخامس في هذه اللحظات نتابع وإياكم. هنا نجم لجابر بن محمد بن ناصر بن لخن المري. يا سلام يا هذا الشوط، يا سلام يا هذا التحدي. هنا في هذه اللحظات نتابع وإياكم ساعة وصول ثاعي لخط النهاية. توقيت الزمني 7 دقائق 36 ثانية و46 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك ثاعي علي بن حمد بن علي بن جرحب المري، والتهنئة لك المبتكر حمد بن علي بن جرحب على هذا الناموس الغالي. بينما وصل مزعل على المركز الثاني أو هناك مزعل أيضا توقيته 7 دقائق 37 ثانية 24 جزء من الثانية. تهانينا لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. بينما وصل على المركز الثالث اللي هو العاصوف وتوقيته الزمني هنا 7 دقائق 37 ثانية 84 جزء من الثانية. تهانينا لعبد الله بن عبد الهادي بن راشد الهاجري. تهانينا والناموس للجميع متواصلين وياكم في هذه اللحظات مع الشوط الثالث عشر في هذا الانطلاق والاندفاع مع سن اللقاية. وهذه اللقاية المشاركة في هذا الشوط. نتابع هذا الشوط وجائزة هذا الشوط شوفر لتاهو ستيشن للفائز بالمركز الأول. نتابع وياكم في هذه اللحظات انطلاقة هذا الشوط واندفاعته أيضا. ونعود إلى مقدمة الشوط مباشرة هنا بالمركز الأول وفي الصدارة. نتابع طرب لزايد بن غانم بن زايد المطوع الخيارين على مقدمة الشوط وعلى المركز الأول في هذه اللحظات. بينما النقلة على المركز الثاني في هذه اللحظات شعار المنخس قادمة هنا مندفعة مع الغزيل لعبد الله بن كردي بن عنتر المنخس المري مع المركز الثاني في هذه اللحظات. بينما النقلة على المركز الثالث فريحة لفهيد بن سعيد بن سعيد الحنيتم. إذا نعود هنا أيضا مع القدوم مع المركز الرابع ومن يصلنا على رابع المراكز في هذه اللحظات. نتابع وإياكم المنطلقة والمندفعة هناك اللي واصلة نتابعها اللي هي جميلة لحمد بن سعيد بن حمد الفسل على المركز الرابع. المركز الخامس نرى التسلل من الجانب الأيمن هناك في هذه اللحظات. ومن تصلنا هناك منطلقة مع المركز الثالث في هذه اللحظات.
هذه اللحظات نتابع وننطلق هنا في هذه اللحظات الاندفاع مع المركز الأول والمقدمة هناك في هذه اللحظات نوف راشد بن حمد بن جر الله المري في هذه اللحظات وانطلاقة هذا الشوط، بينما المركز الثاني نتابع هنا الوصول والقدوم مع اللي وصلت هنا جميلة لحمد بن سعيد بن حمد الفسل. هناك المركز الرابع والمركز الثالث الانطلاق من فريحة فهيد بن سعيد بن فهيد آل حنيتم مع المركز الثالث. المركز الرابع الوصول في هذه اللحظات مع ايضا مغثة عبد العزيز بن كردي بن طالب المنخس المري مع المركز الرابع والمركز الخامس. نتابع في هذه اللحظات هناك ايضا طرب زايد بن غانم بن زايد المطوع الخيارين مع المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الاولى، الخمس المراكز المنطلقة. نتابع هناك شعارات قادمة، شعار البطين وشعار العطية وشعار القمرة. يا سلام، اسماء ما خلف الخمس المراكز الاولى، يا سلام يا سلام. ولكن هناك نوف على المقدمة، نوف على الصدارة، على التحدي الاول، عينها على السيارة مع لوحة 1500 متر الاخيرة. يا سلام يا هذا الشوط وتحدي هذا الشوط. نتابع هنا الاسماء، نتابع المقدمة والصدارة هناك مع نوف اللي بالمركز الاول راشد بن حمد بن جر الله المري، بينما المركز الثاني والوصول هنا نتابع في هذه اللحظات جميلة لحمد بن سعيد بن حمد الفسل مع المركز الثاني في هذا الانطلاق. المركز الثالث شوفوا اللي تسللت بدورها في هذه اللحظات قناعة صالح بن حمد القمرة بقيادة المحمداني، بينما المركز الثالث نتابع في هذه اللحظات الحصينية فهد بن علي بن شفيع الفهيدة. هنا في هذه اللحظات بن شفيع قادم مع المركز الثالث. المركز الرابع هنا الوصول مع مغثة عبد العزيز بن كردي بن طالب المنخس على المركز الرابع. المركز الخامس هنا اللي هي ايضا عجايب قادمة مع المركز الخامس، ولكن شوفوا اللي دخلت بشعار بالعرج. هنا قادم مندفع مع سيد راشد بن سعيد بن صالح بالعرج المري مع المركز الرابع في هذه اللحظات. ولكن نعود إلى مقدمة الشوط، قناعة مع المركز الأول، قناعة مع الصدارة مع المقدمة، قناعة في هذه اللحظات. نتابع هنا المركز الأول والمقدمة مع قناعة اللي على المقدمة لصالح بن حمد القمرة، صالح بن حمد القمرة. نوف على المركز الثاني راشد بن حمد بن جر الله المري، بينما بن شفيع على المركز الثالث. والوصول هنا في هذه اللحظات مع الحصينية فهد بن علي بن شفيع الفهيد. ولكن المركز الرابع هناك مغثة لعبد العزيز بن كردي بن طالب المنخس. ولكن نعود إلى راعية الشوط إلى صالح بن حمد القمرة، ومع المقدمة قناعة انتزعت السيارة، قناعة انتزعت الفوز، قناعة. سلام يا بن قمرة، سلام لصالح بن حمد القمرة، سلام وتحية واحترام مشكور يا المحمداني، مشكور على التضمير. سلام يا صالح يا بن حمد يا القمرة على هذا الفوز، وساعة الوصول إلى خط النهاية معلنة الفوز والناموس. تهانينا والناموس على هذا الفوز. بينما وصلت على المركز الثاني هناك نوف راشد بن حمد بن جر الله المري. المركز الثالث راهية لعلي بن عبد الله بن محمد الفهيدة المري. المركز الرابع الحصينية لفهد بن علي بن شفيع الفهيدة. المركز الخامس وصلت مغثة لعبد العزيز بن كردي بن طالب المنخس. شاهدنا هذا الشوط وشاهدنا التحدي والمنافسة إلى الرمق الأخير. تهانينا لصالح بن حمد القمرة من انتزع الشوط في هذه اللحظات. نتابع وإياكم هنا هذا الاندفاع، و7 دقائق 33 ثانية 71 جزء ثانية. تهانينا والناموس لصالح بن حمد القمرة، والتهنئة وصول للمحمداني. بينما وصلت على المركز الثاني في هذه اللحظات، ومن تصلنا على ثاني المراكز اللي هي نوف ايضا من وصلت على المركز الثاني 7 دقائق 35 ثانية 86 جزء من الثانية. تهانينا لراشد بن حمد بن جر الله المري. بينما وصلت على المركز الثالث، ولحظات وصول صاحبة المركز الثالث اللي ما جبنا لها طاري اللي على الخط هناك اللي هي
اللي هي راهية، أيضا توقيتها الزمني 7 دقائق 36 ثانية 34 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك راهية علي بن عبد الله بن محمد الفهيدي، والثانية وصوله لبن عايض على هذا الناموس. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، اسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بحضراتكم من هنا من ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجنة العربية الأصيلة في هذا المهرجان، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. نتواصل مع انطلاقات هذا اليوم وهذا الصباح الخاصة لسن اللقاية. ينطلق مشاهدينا الكرام الشوط الرابع عشر، وهو شوط مخصص للقعدان، وجائزة هذا الشوط سيارة تويوتا لاند كلوزر بيك اب تنتظر الفائز بالمركز الأول. تمنياتنا لجميع المشاركين بالتوفيق والنجاح. نبدأ مع المراكز الخمسة الأولى ونتابع المركز الأول في هذا التحدي وفي هذا الانطلاق. على أول المراكز وأول التحديات نجد حصاد للسيد راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري على المركز الأول، بينما المركز الثاني القادم في هذه اللحظات والمنطلق هنا مشاهدينا الأعزاء الباز لطالب بن راشد بن محمد بن عبد الله المري يتواجد في المركز الثاني، بينما المركز الثالث ثالث المراكز وثالث المنطلقين المتحد للسيد حمد بن سالم بن محمد آل بخيت المري يتواجد في المركز الثالث. نتابع المركز الرابع، المركز الرابع القادم في هذه اللحظات والمنطلق مشاهدينا الاعزاء. نتابع ليحمل الرقم 29، هذا هو النشمي للسيد حمد بن سهيل بن عبد الهادي بن حفار المري يتواجد في المركز الرابع، بينما المركز الخامس خامس المراكز وخامس الشعارات. نتابع الاسماء القادمه والاسماء المنطلقه في هذا التحدي. مخباط مبارك بن عبد الله بن ثواب القحطاني يتواجد في المركز الخامس، ولكن هنا دخول مميز من قبل هياض علي بن سالم بن سعيد الجربوع المري على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجه مشاهدينا الاعزاء للمراكز الخمسة الأولى مع النداء الأول، ونتحول مباشرة إلى المقدمة لنتابع حصاد يأتي على البداية ويتقدم في المركز الأول السيد راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري، بينما المركز الثاني نتابع القادم في هذه اللحظات والمنطلق. نتابع زاهل السيد مسعود بن محمد بن راشد الجفران المري يتواجد في المركز الثاني، بينما المركز الثالث صوغان للسيد علي بن سالم بن محمد بن سعيد الوهيبي، بينما المركز الرابع رابع التحديات. نجد الاسماء القادمه والشعارات المميزه. مغادر مسفر بن فيصل بن مبارك العجب الشهواني يتقدم في هذه اللحظات في المركز الرابع، وهنا ايضا القادم مشاهدينا الاعزاء يصل في هذه اللحظات سليماني للسيد راشد بن حمد بن جار الله المري. هذه النتيجه مشاهدينا الاعزاء للمراكز الخمسه الاولى. الفايف ستار على الصداره، ونعود مباشره الى المقدمه لنتابع التغيير اللي طرى وجرى على مقدمه هذا الشوط. هذا هو مشاهدينا الاعزاء السليماني يتقدم في على اول المراكز بشعار راشد بن حمد بن جار الله المري. اهالي ميدان الكويت، اهالي ميدان الشهيد يتواجدون على اول المراكز من خلال تواجد السليماني في البدايه، بينما المركز الثاني الوصول من قبل حصاد يحتل المركز الثاني للسيد راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري، ولكن القادم في المركز الثالث. نتابع الوصول والتقدم مشاهدينا الاعزاء. يصل المتحد ليعلن تواجده، وهنا ايضا كذلك شعار الكربي القادم بتحديات شاهين حمد بن مبارك بن حمد الكربي يتواجد في المركز الثالث. المركز الرابع من الجانب الاخر من التحديات. الله نتابع القدوم المميز. الاسماء بدأت تتجمع في هذا الموقع الكبير
الواش مبارك بن سعيد بن هدوب الوهيبي. ولكن هنا مشاهدينا الاعزاء اللي ماذعناه صوغان علي بن سالم بن محمد بن سعيد الوهيبي، وهنا ايضا قدوم مميز ودخول جديد على المراكز الخمس الاولى. يصل بدران ليعلن اول انطلاقاته واول نداء لبدران عبد الله بن علي بن حمد بن جابر العذبه المري. اذا مشاهدينا الاعزاء هذه المراكز الخمس الاولى 2 كيلومترات 2 كيلومترات يا مضمرين يا متابعين هذه الرياضه، رياضه الاباء والاجداد. ولكن نعود الى الصداره لنتابع سليماني ينطلق مشاهدي الاعزاء ويبحث عن ناموس مميز الى لميدان الشهيد ميدان الكويت. يتابعون سليماني على اول المراكز، ولكن المركز الثاني القدوم من قبل بدران يشكل الخطر ويتواجد في هذا الموقع ليقدم هذا الاداء المميز. بدران مشاهدينا الاعزاء للسيد عبد الله بن علي بن حمد بن جابر العذبه المري. المركز الثالث شاهين يتواجد بشعار الكربي حمد بن مبارك بن حمد الكربي مع المركز الثالث. المركز الرابع صوغان لعلي بن سالم بن محمد بن سعيد الوهيبي. وخامس التحديات خامس الانطلاقات مغادر مسفر بن فيصل بن مبارك العجب الشهواني. ولكن نعود إلى المقدمة، نتابع سليماني على الصدارة. الله يا سليماني مشاهدي الأعزاء مع لائحة 1200 عن الناموس عن السيارة لاند كلوزر بيك اب. تنتظر الفائز بالمركز الأول، هذا هو سليماني على الصدارة. سليماني على المقدمة راشد بن حمد بن جر الله المري. ولكن القادم بكل قوة القادم بدران عبد الله بن علي بن حمد بن جابر العذبة المري. وهنا ايضا وصول خطير من قبل صوغان علي بن سالم بن محمد بن سعيد الوهيبي ابناء السلطنه قادمين بكل قوه في المركز الثالث. بينما المركز الرابع القادم ايضا مشاهدي الاعزاء سيف حمد بن عبد الهادي بن جابر بن حسين البريدي مع المركز الرابع. وشعار ايضا قادم بكل قوه، شعار المنخس قادم بكل قوة مع الجهجاه لكردي بن جاسم بن كردي المنخس المري. ولكن نعود إلى البداية، سليماني على البداية. سليماني مشاهدين الأعزاء يقدم هذا الأداء المميز. ولكن بدران غير في هذه اللحظة وانطلق بناموس هذا الشوط. السيارة بالانتظار أسماء قوية تشارك وتنطلق. نتابع بدران على البداية. بدران يحقق الفوز، يحقق الناموس والسيارة. هنا مشاهدي الأعزاء عبد الله بن علي بن حمد بن جابر العذبة المري ينتزع هذا الناموس المميز ويحقق هذا الناموس الغالي في مهرجان المؤسس. هذا هو بدران يخطف الناموس. تهانينا والناموس لمالك بدران على هذا الفوز وعلى هذا التألق في الأمتار الأخيرة. حصد السيارة، فاز بناموس هذا الشوط. إذا هذا هو مشاهدي الأعزاء بدران يصل الى خط النهايه. تهانينا لعبد الله بن علي بن حمد بن جابر العذبه المري. المركز الثاني صوغان للسيد علي بن سالم بن حمد بن سعيد الوهيبي. المركز الثالث وصل فيه مشاهدينا الكرام وضاح للسيد عبد الهادي بن منصور بن عبد الهادي بن نايفه الهاجري. المركز الرابع كان الوصول من قبل السليماني للسيد راشد بن حمد بن جر الله المري. وخامس المراكز جاء في مشاهدينا الكرام السيف لحمد بن عبد الهادي بن جابر بن حسين البريدي. إذا مشاهدي الأعزاء تهانينا والناموس مرة أخرى لمالك بدران على هذا الفوز والإبداع في هذا الشوط. السيد عبد الله بن علي بن حمد بن جابر العذبة المري محقق هذا الناموس وخاطف السيارة. تهانينا وألف مبروك. التوقيت الزمني 7 دقائق 33 ثانية 48 جزء من الثانية هو توقيت بدران صاحب المركز الأول وصاحب كلمة الناموس. المركز الثاني حل فيه صوغان لعلي بن سالم بن محمد بن سعيد الوهيبي. التوقيت الزمني 7 دقائق 34 ثانية و11 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث حل فيه مشاهدينا الكرام وضاح للسيد عبد الهادي بن منصور بن عبد الهادي بن نايفه الهاجري. والتوقيت الزمني 7 دقائق 34 ثانية و92 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. إذا مشاهدي الأعزاء
التواصل المستمر مع تحديات هذا المهرجان وانطلاقاتنا في هذا الصباح الخاصة لسن اللقاية. ينطلق الشوط الخامس عشر، نتابع شوط خاص للابكار اللقاية، وجائزة هذا الشوط تويوتا لاند كلوزر بيكاب. تنتظر الفائز بالمركز الأول. نتابع أول المراكز الفائزة للسيد خالد بن صالح بن راشد آل نابت المري، يتواجد على أول المراكز ويندفع مع الفائزة. بينما المركز الثاني القادمة في هذه اللحظات والمنطلقة مشاهدينا الكرام، هذه فيافي للسيد محمد بالويهي بالهي الجحافي، يتواجد شعار الجحافي مع المركز الثاني من خلال انطلاقة فيافي. بينما المركز الثالث تصل في هذه اللحظات وتتواجد الشهنية للسيد سعيد بن عبد الله بن سعيد بن محمد آل بخيت مع المركز الثالث. المركز الرابع رابع التحديات غند لجبر بن جاسم بن ربيع بن عيسى الكواري. وخامس المراكز يصل في هذه اللحظات شعار اليامي، هنا يتواجد مشاهدينا الكرام، ولكن اللي تجاوزت في هذه اللحظات وانطلقت مشاهدينا الاعزاء هذه مشاهدينا الكرام القادمه ابتكار لهجن السيليه على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجه مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسه الاولى في هذا الشوط، ونعود مباشره لنتابع المركز الاول والمقدمه الفائزه تبحث عن الفوز والناموس بشعار خالد بن صالح بن راشد آل نابت المري، يتواجد على أول المراكز. بينما المركز الثاني فيافي تتواجد بشعار الجحافي محمد بالويه بالهي الجحافي على مستوى المركز الثاني. بينما ناخذ المركز الثالث لنتابع ابتكار لهجن السيلية على مستوى المركز الثالث. بينما المركز الرابع غند لجبر بن جاسم بن ربيع بن عيسى الكواري. وخامس المراكز وخامس التحديات نجد في هذه اللحظات التقدم والانطلاق من قبل لمس مسرع بن محمد بن مسفر آل فطيح اليامي، يتواجد على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة للمراكز الخمس الأولى، ولنا عودة إلى البداية لنتابع الفائزة. ولكن شعار الجحافي غير في هذه اللحظات مع فيافي. هذه فيافي مشاهدي الأعزاء ضيفة عزيزة قادمة من سلطنة عمان الشقيقة، يتواجد شعار الجحافي محمد بالويه بالهي الجحافي بمتابعة أحمد بالويه بالهي الجحافي، يتابع هذا الشعار المميز، يتواجد مع فيافي على أول التحديات. ولكن القادمة هجن السيلية شعار اللورد يتواجد مع ابتكار في المركز الثاني لهجن السيلية. بينما المركز الثالث وصلت الفائزة خالد بن صالح بن راشد آل نابت المري. ولكن الدخول في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام أرى تدخل من قبل عرين للسيد علي بن راشد بن علي المعاضيد، يصل في هذه اللحظات لأول إذاعة في هذا الشوط وينطلق في المركز الرابع. بينما المركز الخامس بشاير، يا بشاير الخير، هذه بشاير مشاهدينا الأعزاء لعلي بن صالح بن مسعود الغفراني المري، يحتل المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمس الأولى. نعود مباشرة إلى الصدارة. الله يا فيافي تنطلق وتندفع إلى الناموس وإلى السيارة. لاند كلوزر بيكاب تنتظر الفائز بالمركز الأول في هذا الشوط. هذه فيافي على الصدارة، ولكن القادمة بشاير لعلي بن صالح بن مسعود الغفراني المري مع المركز الثاني. المركز الثالث تصل في هذا الانطلاق وفي هذا التحدي شعار المعاضيد، يصل من خلال تواجد عرين علي بن راشد بن علي المعاضيد. وهنا أيضا وصول مميز، تتدخل مشاهدينا الأعزاء في هذا الموقع سلطة للسيد خالد بن سعيد بن خالد الشهواني، يتقدم في المركز الرابع. بينما هنا مشاهدي الاعزاء شعار بن بعيران القادم بكل قوه والمنطلق في هذا التحدي. ولكن هذه مشاهدينا الاعزاء هذه القادمه والمنطلقه، نتابع بشاير عبد الله بن علي بن عبد الله بن فيدان
المري على مستوى المركز الخامس، ولكن نعود مباشرة إلى فيافي. هذه فيافي مع الكيلو المتر الأخير، الكيلو الخطير. يا سلام يا سلام يا فيافي على البداية، فيافي مع التحدي مع الناموس. محمد بالوهي بالهي الجحافي يتصدر وينطلق على أول المراكز، ولكن القادمة مشاهدينا الأعزاء سلطة خالد بن سعيد بن خالد الشهواني يتقدم في المركز الثاني، بينما شعار بالعرج قادم بكل قوة من الجانب الآخر. يتدخل هذا الشعار المميز، يتواجد مع المركز الثالث من خلال هذا الاندفاع ثمينة حسين بن راشد بن حسين بن سعيد الجربوع المري في المركز الثالث. المركز الرابع أتابع القادمة هنا مشاهدينا الكرام، الوصول والتحدي بشاير، ولكن نعود إلى الصدارة، نعود مع المركز الأول مع التحدي. هذه ثمينة والشوط مع ثمينة حسين بن راشد بن حسين بن سعيد الجربوع المري على أول المراكز، ولكن فيافي من الجانب الآخر تعود مرة أخرى لتعلن المنافسة والتحدي في اللحظات الأخيرة. السيارة مشاهدين الأعزاء ما بين فيافي وثمينة، ولكن ثمينة مع المركز الأول، ثمينة مع التحدي. هذه ثمينة مشاهدين الأعزاء تحقق الناموس بشعار حسين بن راشد بن حسين بن سعيد الجربوع المري، ينتزع المركز الأول. سلام بالعرج، سلام مع هذا التحدي. هذه ثمينة مشاهدين الأعزاء، تهانينا والناموس على هذا الفوز وعلى حضور ثمينة في هذا الشوط. تهانينا لحسين بن راشد بن حسين الجربوع المري على فوز ثمينة بالمركز الأول. المركز الثاني فيافي للسيد محمد بن الوهيب الهي الجحافي. المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل سلطة لخالد بن سعيد بن خالد الشهواني. المركز الرابع جاءت في مشاهدينا الاعزاء بشاير لعلي بن صالح بن مسعود الغفراني المري. المركز الخامس حلت في مشاهدينا الكرام شوب للسيد فيحان بن ظافر الرشيد، شبوب مع فيحان بن ظافر الرشيد اليامي مع خامس المراكز. إذا مشاهدينا الأعزاء هذه المراكز الخمسة الأولى. نعود بالتوقيت الزمني، لحظة وصول ثمينة إلى خط النهاية. تهانينا وناموس لحسين بن راشد بن حسين الجربوع المري، توقيت الزمني 7 دقائق 34 ثانية و79 جزء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز وحصول ثمينة على السيارة. المركز الثاني فيافي قدمت أداء وعرض يشكر عليه محمد بن الوهيب الهي الجحافي، توقيت الزمني 7 دقائق 35 ثانية و3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث جاءت في مشاهدينا الكرام ومتابعينا الأفاضل سلطة للسيد خالد بن سعيد بن خالد الشهواني، التوقيت الزمني 7 دقائق 36 ثانية و22 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. الرحيم. بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، لازلنا متواصلين مع حضراتكم ومتابعين هذه الأشواط الصباحية من هنا من ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن، ضمن انطلاقة مهرجان المؤسس طيب الله ثرى. شوط ينتهي وآخر تعلن انطلاقته في هذا التحدي الصباح الجميل مع شعارات أبناء القبائل المنطلقة هنا في تحديات ومنافسات سن اللقاية. ال5 كيلومترات هي الحاضرة مع تحديات ومنافسات هذا الشوط. نتمنى التوفيق لكافة الأسماء والشعارات المندفعة. هذا هو الشوط الرئيسي الأول الخاص بالأشواط النقدية. نبدأ مباشرة مع المقدمة ومع الصدارة لنتابع المركز الأول وتحديات البداية في مسار وتحديات هذا الشوط. هذه مشاهدينا الاعزاء الفائزه لفيصل بن علي بن محمد بن عبد الله العطيه الذي يقدم الفائزه على المركز الاول وعلى صداره هذا
هذا الشوط تليها على المركز الثاني. نتابع مشاهدينا الاعزاء، او هذا شوط يخص القعدان. نتابع الفايز اللي في المقدمه الفيصل بن علي بن محمد بن عبد الله العطيه، وفي المركز الثاني ياتي التواجد هناك والانطلاق مشاهدينا الاعزاء من صوغان المملوك لعبد العزيز بن جبران بن زيد الحجاجي ليتقدم على المركز الثاني. اما في ثالث المراكز اجد التواجد من ملبي اللي اخذ المركز الثالث، حمود بن طالب بن راشد الفهيدة المري الذي يتقدم على مستوى المركز الثالث، وفي رابع او المركز الرابع، وفي المركز الخامس اجد مشاهدينا الاعزاء التواجد والانطلاق من دينار مبارك بن محمد بن لويه اليحافي الذي يتقدم على المركز الخامس. هذه نتيجتنا للخمس المراكز المتقدمة في هذا الشوط، شوطنا السادس عشر من أشواط الخير والبركة هنا على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية في هذا المهرجان المميز، مهرجان المؤسس. نتابع هذه الانطلاقة بجديد التحدي والإثارة على أرضية هذا الميدان مع شعارات أبناء القبائل القادمة من دول مجلس التعاون الخليجي للمشاركة هنا في هذا الكرنفال السنوي. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول ملبي في مقدمة الشوط حمود بن طالب بن راشد الفهيدة يتقدم مع شعاره ليأتي باندفاعات ملبي في مقدمة الشوط. يليه على ثاني المراكز أو تابع الفايز اللي في المركز الثاني فيصل بن علي بن محمد بن عبد الله العطية يتقدم على ثاني المراكز. المركز الثالث تواجد وانطلاق من صوغان عبد العزيز بن جبران بن زيد بن كريب الحجاج الذي يتقدم في هذه اللحظات على المركز الرابع وخامس المراكز. اجد التواجد هناك هو الاندفاع من نسناس محمد بن سالم بن محمد بن دوحة يتقدم على المركز الخامس. الاسماء قادمة، الشعارات واصلة في تحديات ومسار واندفاعات هذا الشوط الجميل الذي نتابعه من خلال هذا الانطلاق الكبير في عالم الأصايل وتحديات هذه الرياضة العربية الأصيلة. نعود مباشرة إلى مجريات الأمور مع المقدمة، مع مركز الصدارة، مع التحديات الأولى. ملبي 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 في مقدمة الشوط، لا زال يقود هذه الأسماء، لا زال يندفع بالمركز الأول حمود بن طالب بن راشد الفهيدة المري، ولكن أبناء السلطنة حاضرين بقوة في هذا التحدي الجميل. وصل شعار اليحافي قادم من السلطنة من ميدان الأبيض. يلا يا اليحافي، أبناء السلطنة يطالبونك بسلام هنا من أرضية ميدان التحدي. هذا هو دينار القادم بقوة هناك إلى مقدمة الشوط. مبارك بن محمد بن لويهي بن هي اليحافي يتقدم مع البداية، ينطلق مع المركز الأول، يغير مباشرة، يقود هذه الأسماء. رعد يصل في المركز الثاني في أول إذاعة حمد بن محمد بن سالم المشروم يتقدم على المركز الثاني. ووصلكم دهام في هذه اللحظات راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري قادم في المركز الثاني، يغير مباشرة، ناخذ المركز الرابع. وصل شعار البرنس يتقدم مع ممدوح محمد بن طالب بن محمد بن عقيل قادم على المركز الرابع وخامس المراكز. أو تابع التواجد والانطلاق من الشارد راشد بن علي بن راشد الفهيدة المري. وصلت الأسماء، وصلت الشعارات، بدأ الانطلاق الكبير نحو الناموس الغالي، نحو الانتصار. يا سلام يا سلام يا سلام يا دهام، يداهم هنا مقدمة الشوط راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري، لكن شعار البرنس يتواجد مع ممدوح اللي يغير في هذه اللحظة محمد بن طالب بن محمد بن عقيل، لكن ارصد الاسم الواصل. وصل في هذه اللحظات، وصل سياف، غير مباشرة إلى مقدمة الشوط. مبارك بن عبد الهادي بن مسعود الساعي يتقدم، والشعار أيضا يصل في هذه اللحظات، بدأ يسير بتحدياته الجميلة. وصل سياف حمد بن علي بن محمد بوشارب يتقدم في أول إذاعة، ولكن
الله يا سلام يا سياف. سياف حضر بقوة في هذا الشوط، غادر الأسماء مع اللحظات الأخيرة. يا سلام على الاندفاع الكبير. مبارك بن عبد الهادي بن مسعود يتقدم في تحدياته، ينطلق مع الناموس، يحضر حضور الكبار. سياف مع الناموس، مع الانتصار، مع العرض المثير في اللحظات الأخيرة. سلام يا سياف، سلام على هذا الأداء الكبير مع الناموس الغالي في صباح هذا اليوم. مبارك بن عبد الهادي بن مسعود، الساعي الذي يخطف الأنظار في مسار وتحديات هذا الشوط. المركز الثاني كان الوصول من سياف لحمد بن علي بن محمد بن علي ابو شارب اللي وصل في المركز الثاني. اما ثالث المراكز كان الوصول مشاهدينا المتابعين الكرام من درب لبدر بن محسن بن عبد الهادي بن نديله. المركز الرابع وصل ختال لمحمد بن سعيد بن محمد بن كحيز. المركز الخامس كان من نصيب دالوب لأشليويح بن محمد بن حمد بن لنقاح المري. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء متابعين الكرام، ولكن نعود إلى التوقيت الزمني. لحظة أيضا وصول وتحديات سياف قاطع المسافة في 7 دقائق 39 ثانية 84 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمبارك بن عبد الهادي بن مسعود على فوز سياف بالمركز الأول. أما ثاني المراكز فكان الوصول من سياف بشعار ابو شارب قاطع المسافة في 7 دقائق. هذه لحظة الوصول في 7 دقائق 42 ثانية 52 جزء من الثانية. تهانينا لحمد بن علي بن محمد ابو شارب على فوز سياف بالمركز الثاني. المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الاعزاء من الدرب، وتوقيت الدرب هو 7 دقائق 42 ثانية 58 جزء من الثانية. تهانينا لبدر بن محسن بن عبد الهادي بن نديله على فوز الدرب بالمركز الثالث. على بركة الله وتوفيقه مشاهدينا متابعينا الكرام، انطلق وأعلن قبل لحظات شوطنا 17 الذي انطلق بحفظ الله ورعايته، يحمل لنا تحدي جديد ومنافسة وقصة أيضا وقصة من قصص المنافسة والتحدي الكبيرة على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن في أغلى المهرجانات الخليجية، مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. ينطلق شوطنا 17 مع تحديات الإبكار وسن اللقاية، وهنا ال5 كيلومترات الحاضرة في تحديات ومنافسات هذا الشوط. تمنياتنا بالتوفيق لكل الإخوان المشاركين في هذا المسار الجميل، في هذا التحدي الصباحي المميز مع هذه الأعداد الكبيرة التي تنطلق هنا مع شعارات أبناء القبائل الحاضرة هنا والمشاركة في هذا الكرنفال السنوي الكبير. مباشرة إلى مقدمة الشوط لنتابع الأسماء المتقدمة. نبدأ مباشرة مع غصب في مقدمة الشوط، العائدة ملكية لراشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة الذي يتقدم مع البداية، يقدم لنا شعاره مع غصب في المركز الأول وتحديات القمة، بينما في ثاني المراكز أتابع المركز الثاني مشاهدينا الأعزاء. في ثاني المراكز تواجد من مجرة اللي خذت المركز الثاني بشعار صالح بن طالب بن مسلم بن عقيل، يتقدم على مستوى المركز الثاني. أما في ثالث المراكز الرقم 58 هذه الدوحة قادمة بشعار علي بن راشد بن علي العلي المعاضيد، يتقدم هنا مع الدوحة في المركز الثالث ورابع الأسماء. المركز الرابع هذه حشيمة تتقدم بشعار بخيتة بن محمد بن كردي آل منخس المري مع حشيمة في المركز الرابع. وخامس المراكز وصلت العزوم في هذه اللحظات بشعار جبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري قادم مع تحديات العزوم على المركز الخامس. هذه ال5 المراكز مشاهدينا الأعزاء مع هذا النداء الأول ومع تحديات أول الأمتار مع ال5 كيلومترات. أسماء قادمة خلف دائرة النداء نتابعها من خلال هذه اللقطات الجميلة هناك من قناة الريان الفضائية المتابعة مع حضراتكم. هذا الاندفاع الكبير في عالم تحدي
تحديات الأصايل على أرضية ميدان الشحانية. ما شاء الله هنا نتابع معكم مشاهدينا الكرام هذه الانطلاقات المميزة والتحديات الرائعة والشعارات أيضا اللامعة المشاركة هنا في هذا الاندفاع الكبير مع شعارات أبناء القبائل القادمة بقوة. هنا الجميع حضر ليسجل بصمة صباحية ذهبية جميلة مع هذه الانطلاقات من سن اللقاية. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط. الناموس غالي يا متابعين يا ملاك يا مضمرين. هذه غصب في مقدمة الشوط. راشد بن محمد بن عبد الله الزقيب المري يقدم تحديات البداية مع غصب على مقدمة الشوط، لكن شعار بن كردي بدأ يتقدم في هذه اللحظات على مستوى المركز الثاني. هناك مع التحدي الجميل من حشيمة بخيت بن محمد بن كردي المنخس المري يتقدم مع حشيمة على المركز الثاني وفي ثالث المراكز. أتابع التواجد والانطلاق من الدوحة قادمة بشعار المعاضيد. وصل مع ثالث المراكز علي بن راشد بن علي آل علي المعاضيد يتقدم من خلال مشاركة الدوحة على المركز الثالث ورابع المراكز. شعار بن ربيعة مع العزوم يتقدم في هذه اللحظات. جبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري مع المركز الرابع وخامس الأسماء. المركز الخامس وصلت مرموقة في أول إذاعة في تحديات ومسار هذا الشوط. هذه مرموقة لفرج بن محمد بن طالب بن هليل قادم شعار بن هليل مع مرموقة على المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا متابعينا الكرام في ثاني ندى على مسار وتحدي هذا الشوط الذي يحمل الكثير والكثير من الأعداد المشاركة والمنطلقة في هذا الأداء الجميل. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط إلى مركز القمة إلى تحديات البداية. غصب في المقدمة، غصب مع الصدارة مع الانطلاق في تحديات هذا الشعار. شعار الزقيب الذي يقدم تحديات البداية مع غصب على المركز الأول. راشد بن محمد بن عبد الله الزقيب المري يقدم تحدياته مع غصب في مركز التحدي الأول، بينما شعار بن كردي هناك يتواجد مع انطلاقة حشيمة على مركز الوصافة. بخيت بن محمد بن كردي المنخس المري، ولكن بن ربيعة بدأ يقترب مع العزوم القادمة هناك من عمق الميدان. جبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري وبن هليل يتابع الموقف مع تقدم مرموقة خطيرة هذه اللي في المركز الرابع تتقدم بشعار فرج بن محمد بن طالب بن هلي القادم هناك مع تحديات رابع المراكز والمركز الخامس. أشوف اسم جديد بدأ ينضم إلى معركة الصدارة. وصلت الشلفة لراشد بن حمد بن جار الله المري قادمة من الصفوف الخلفية مع هذا الشعار الجميل اللامع اللي ينطلق في المركز الخامس. واسم جديد أيضا بدأ ينضم مع تحدياتنا هنا. الشايبة قادمة هناك أيضا والأسماء واصلة مشاهدينا متابعين الكرام، ولكن الكيلومتر الأخير يعني بوابة الانطلاق نحو الناموس والانتصار. يا شعار المنخس اللي في المقدمة مع حشيمة في مقدمة الشوط. العزوم مع شعار بن ربيعة قادمة بالتحدي الكبير. جبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري اللي غيرت مباشرة إلى مقدمة الشوط. هناك حشمة في المركز الثاني وحشيمة بخيت بن محمد بن كردي المنخس المري، ولكن اللي ذعناها في المركز الخامس هذه القادمة الشلفة غيرت إلى المركز الثاني. راشد بن حمد بن جار الله المري يبغى الناموس يبغى الانتصار. شعار بالعرج قادم بقوة هناك مع رابع المراكز. يا سلام على أداء الجميل. ووصلت أيضا وتقدمت في هذه اللحظات الفاتنة قادمة بقوة حمد بن عايض بن محمد الحزاب، لكن الله يا سلام يا الشلفة. شوف الشكل الجميل، شوف الأداء الأجمل، شوف الانطلاق الرائع مع اللحظات الأخيرة مع الأمتار الذهبية. راشد بن حمد بن جار الله المري الذي يقدم إبداعاته مع تحديات هذا الشعار مع الشلفة اللي انطلقت مشاهدينا الأعزاء، انطلقت نحو الناموس نحو الانتصار. الشلفة سلام. تهانينا لراشد بن حمد بن جار الله المري على هذا الفوز وهذا الإبداع الكبير
مع الشلفة. تهانينا واسعد الله صباحك على انتزاع الشلفة. المركز الأول في تحديات هذا الشوط. المركز الثاني من وصلت حشيمة بخيت من محمد بن كردي المنخس المري. المركز الثالث من وصلت العزوم لجبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري. المركز الرابع من وصلت الفاتنة حمد بن عايض بن محمد بن عايض الحنزاب. المركز الخامس كان من نصيب الفائزة اللي اخذت المركز الخامس حسين بن مبارك بن حسين الجربوعي المري. هذه نتيجتنا مشاهدينا متابعينا الكرام على مسار وتحدي شوطنا السابع عشر. نعود الى التوقيت الزمني لحظة وصول الشلفة الى خط النهاية. محقق الفوز والانتصار قاطع ال5 كيلو في 7 دقائق 41 ثانية 52 جزء من الثانية. تهانينا لراشد بن حمد بن جار الله المري على فوز الشلفة بالمركز الأول. أما ثاني المراكز فوصلت مشاهدينا الاعزاء حشيمه توقيتها الزمني قطعت ال5 كيلومتر. ننتظر لحظه الوصول. هذه حشيمه في 7 دقائق 44 ثانيه 33 جزء من الثاني. تهانينا البخيت بن محمد بن كردي المنخس المري على فوز حشيمه بالمركز الثاني. اما ثالث المراكز فوصلت العزوم توقيتها 7 دقائق 44 ثانية 83 جزء من الثاني. تهانينا لجبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري على فوز العزوم بالمركز الثالث. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. هكذا التواصل مستمر من أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير الذي يحتضنه ميدان التحدي ميدان الشحانية. مهرجان المؤسس طيب الله ذراه وأسكنه فسيح جناته في رابع أيام. مشاهدينا الكرام نسير مع هذا الشوط شوطنا الثامن عشر الخاص باللقاية القعدان وال5 كيلومترات هي المسافة الحاضرة والمقررة من اللجنة المنظمة لسباقات الهجن العربية الأصيلة. نسير مباشرة مع البداية، نسير مع هذه الأسماء والشعارات الحاضرة والمنطلقة بين حنايا هذا الميدان مباشرة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. البداية مع بدران من يفتتح النداء عبد المحسن بن الحميدي بن سالم آلف هيدا المري شعار باللفجح من يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة مع المركز الأول. بينما يتابع المركز الثاني وصول وتقدم من شعار بن عقيل مقدمة لنا تحدياته الرائعة والجميلة من خلال تواجد الصولجان مع المركز الثالث طالب بن مسلم بن طالب بن عقيل من يقدم لنا الصولجان في مساره المركز الثاني. بينما يتابع المركز الثالث وصول من الشقب لجبر بن عبد الله بن جبر المخضب الهاجري من يصل ايضا بتحدياته الجميله والرائعه من خلال تواجد ايضا الشقب مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وتقدم من ميمنه الميدان. هناك ايضا اللي يدخل في هذا المسار الرائع والجميل شعار بن عماره مقدما لنا تحدياته الرائعه والجميله من خلال تواجد الباز محمد بن سالم بن جابر بن علي بن فاران مع المركز الرابع. بينما يتابع ايضا دخول من شعار الخيارين مقدما لنا تحدياته الجميله مع بطاش علي بن راشد محمد بن فهد الخاطر. ولكن الصعاق من الجانب الاخر يتدخل مع الباز من خلال ايضا هذا التواجد الجميل حمد بن محمد بن طالب الصعاق يحضر هذا الشعار في هذا المسار المميز والجميل. هكذا هي الاسماء الخمسه الاولى المتقدمه في مسار وتحديات هذا الشوط. ولكن الصولجان اللي غير وانتقل مع البدايه مع المركز الاول في هذه اللحظات طالب بن مسلم بن طالب بن عقيل من يقدم لنا تحدياته الجميله والرائعه مع البدايه مع المركز الاول في هذا المسار المميز والجميل. بينما يتابع المركز الثاني من يتقدم في هذا الانطلاق المميز والجميل في هذه اللحظات. هناك مشاهدينا الكرام الباز محمد بن سالم بن جابر بن علي بن فاران في هذا المسار. ولكن الصعاق يخطف الصداره من ميمنه الميدان مع الباز حمد بن محمد بن طالب الصعاق يصل ايضا بتحدياته الجميله في هذا المسار. هذا الشعار الذي خطف رمز ايضا في سن الحقائق مع صوغان ايضا خنجر القعدان الانتاج يحضر ايضا شعار الصعاق بتحدياته الجميله والرائعه في هذا المسار المميز والجميل. بينما يتابع المركز الثالث وصول
وصول وتدخل من حايز عبد الرحمن بن محمد بن عبد الله الزعبي. يصل أيضا شعار زميلنا الإعلامي حمد بن محمد الزعبي من خلال هذا التواجد الجميل والرائع. المركز الرابع وصول وتقدم من الصولجان طالب بن مسلم بن طالب بن عقيل. يصل شعار بن عقيل بتحدياته المميزة والرائعة مع الصولجان. المركز الخامس وصول وتقدم من شعار الهاجري من أيضا مع الشقب جبر بن عبد الله بن جبر المخضب الهاجري. هكذا هي الأسماء الخمسة المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط، ولكن الصدارة والبداية مع المركز الأول حايز يتسلل إلى صدارة هذا الشوط في هذا الانطلاق. عبد الرحمن بن محمد بن عبد الله الزعبي يقدم لنا تحديات الجميلة والرائعة، ولكن أيضا الباز محمد بن سالم بن جابر بن علي بن فاران يتقدم في هذا المسار المميز والجميل. والصولجان مع المركز الثالث في هذا الانطلاق الرائع والجميل. يا سلام يا الصولجان أيضا بشعار محمد مشاهدينا الكرام بشعار طالب بن مسلم بن طالب بن عقيل مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول من شعار بن شافي مقدما لنا تحديات الجميلة مع خنجر سعود بن ناصر بن سعود بن حمود آل شافي يصل بتحديات الجميلة والرائعة. وأيضا شعار بن لفجح متواجد من خلال تواجد أيضا بدران عبد المحسن بن الحميدي بن سالم آل فهيد المري. وأيضا وصول من شعار الصعاق وشعار الهاجري وشعار البرنس في هذا الانطلاق، ولكن البداية مع الباز مع المركز الأول وسلالة الباز العريقة يا أيضا بن عمارة. روح مع البداية مع المركز الأول محمد بن سالم بن جابر بن علي بن فاران من يقدم لنا تحديات المميزة والجميلة مع المركز الأول، ولكن ميمنة الميدان خنجر يتسلل في هذه اللحظات من خلال أيضا هذا التواجد الجميل والرائع في هذا المسار. سعود بن ناصر بن سعود بن حمود آل شافي يخطف الصدارة في هذا المسار. أجواء الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير يا مضمرين. الشعارات بدأت بالظهور والقدوم إلى دائرة النداء والإذاعة. تابع الوصول ووصل جلمود حمد بن علي بن حمد الفهيدي المري يصل بتحدياته في أول ظهور لهذا الشعار. وأيضا وصل في هذا المسار عز مشلش بن سعيد بن محمد الخيارين الهاجري يتدخل مع أجواء الكيلومتر الأخير. وأيضا وصول وتقدم في هذه اللحظات. وصل هنا عساف سالم بن عامر بن راشد المدهوش يصل المدهش أيضا بتحدياته الجميلة، ولكن البداية خنجر مع المركز الأول يتقدم في هذا المسار. ولكن التسلل تابع أيضا التسلل مع في هذا المسار من يتقدم في هذا الانطلاق خنجر، ولكن ميمنة الميدان هناك التقدم مشاهدينا الكرام مع أيضا عز مشلش بن سعيد بن محمد الخيارين. خنجر ولا من الجانب الآخر عز، الله يا سلام، ولكن عز يخطف الصدارة بشعار الخيارين مع المركز الأول مع صدارة الشوط، وشعار البدش مع المركز الثاني من خلال تواجد عساف. ولكن الخيارين يخلص الأمور مع انطلاقة مشاهدينا الكرام عز مشلش بن سعيد الخيارين. سلام عز، سلام الخيارين، سلام على هذا الأداء المميز والجميل اللي قدم عز في مسار وتحديات هذا الشوط. تهانينا والناموس المشلش بن سعيد بن محمد الخيارين على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصل مع المركز الثاني عساف سالم بن عامر بن راشد المدهوش. والمركز الثالث وصل الباز لحمد بن محمد بن طالب الصعاق. المركز الرابع وصل الصيرمي حمد بن الصغير بن حمد العويسي. المركز الخامس وصل جبر بشعار محمد بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن حضر عز بحضور الكبار في هذا المسار المميز والجميل ليهدي الخيارين هذا الفوز وهذا الانتصار. مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس لمالك عز مشلش بن سعيد بن محمد الخيارين على هذا الفوز وهذا الانتصار. 7 دقائق 41 ثانية 45 جزء من الثانية. مشكور يا الخيارين على هذا الأداء المميز والجميل اللي قدم أيضا عز في هذا المسار المميز والجميل. بينما المركز الثاني حضر شعار المدهش وقدم لنا عساف في هذا المسار المميز والجميل. وتوقيتها الزمني للحصول إلى خط النهاية 7 دقائق 43 ثانية 79 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المدهش سالم بن عامر بن راشد المدهوشي. المركز الثالث وصل مع المركز الثالث مشاهدينا متابعينا الكرام المركز الثالث الباز وتوقيتها الزمني لحظة وصوله إلى خط النهاية مع المركز الثالث مشاهدينا الكرام 7 دقائق و47 ثانية و6 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس الحمد بن محمد بن طالب الصعاق المري.
على البركة مشاهدينا متابعينا الكرام، أشواطنا مستمرة وتحدياتنا تستمر من أرضية ميدان التحدي لسباقات الهجن العربية الأصيلة. ينطلق شوطنا التاسع عشر مع هذه الأعداد الكبيرة المشاركة هنا في هذا الانطلاق المميز والجميل التي توافدت من شتى دول مجلس التعاون الخليجي للمشاركة في هذا المهرجان الكبير، مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. يسير شوطنا التاسع عشر الخاص باللقاية الابكار، نسير مع هذه الشعارات الحاضرة والمنطلقة في هذا المسار المميز والجميل مباشرة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. والبداية هناك مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط مشاهدينا متابعينا الكرام، من تتقدم في هذا المسار المميز والجميل نوايد بشعار هجن السيلية، من تتقدم في هذا المسار الرائع والجميل، ولكن ينخطف في هذه اللحظات من قبل أيضا الظبي لحمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي. والمركز الثالث وصول وتقدم في هذا المسار من الشاهينية فهد بن محمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله يصل بتحدياته الجميلة والرائعة. بينما المركز الرابع وصول من شعار بن ربيعة مقدما لنا انطلاقة لهيب عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري مع المركز الرابع، وأيضا وصول وتقدم في هذا المسار من قبل اللي واصله هنا مذيار عبد الله بن سالم بن عبد الله البخيت يصل بتحدياته الجميلة والرائعة مع المركز الرابع. ولكن ميمنة الميدان اللي تدخلت في هذا المسار المميز والجميل شعار بن حلفان مواقع الشعار يتدخل بتحديات الجميلة من خلال تواجد أيضا مزون فرج بن محمد بن طالب بن محمد بن هليل، يصل شعار بن هليل ويخطف الصدارة في هذه اللحظات من خلال هذا التواجد الجميل والرائع. بينما أتابع شعار بن جبران يتدخل في هذه اللحظات من قبل اللي واصله في هذا المسار المميز والجميل مع تواجد معزة جابر بن طحنون بن جابر آل جبران يصل أيضا بتحدياته الرائعة والجميلة. هكذا هي الأسماء الخمسة المتقدمة في هذا المسار الرائع والجميل. ولكن البداية والمركز الأول مع شعار بن هليل من يقدم لنا تحدياته الرائعة والجميلة من خلال تواجد مزون مع المركز الأول فرج بن محمد بن طالب بن محمد بن هليل مع البداية مع المركز الأول قادم هذا الشعار مع ذكريات مزون أيضا في هذا المسار المميز والجميل والرائع. بينما أتابع المركز الثاني تتقدم مع ثاني التحديات مذيار عبد الله بن سالم بن عبد الله البخيت يتقدم مع المركز الثاني حاضر بتحديات الجميلة والرائعة. بينما المركز الثالث وصول وقدوم من قبل معزة جابر بن طحنون بن جابر آل جبران المري. ولكن تابع الوصول وصل شعار المغامر مقدما لنا تحديات الرائعة والجميلة من خلال تواجد أيضا هنا مزون محمد بن بطي بن محمد الزعبي يصل بتحديات الرائعة والجميلة مع المركز الرابع. المركز الخامس اللي تدخلت من ميمنة الميدان بشعارها المميز والجميل أيضا في هذا الانطلاق المميز اللي مغطي عليها مزون في هذه اللحظات مشاهدينا متابعينا الكرام. إذن أسماء وشعارات حاضرة في هذا المسار المميز وأعداد كبيرة تشارك في هذا الشوط. ولكن البداية والصدارة نعود مع شعار بن هليل من يقدم لنا مزون بتحدياته الرائعة والجميلة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط فرج بن محمد بن طالب بن محمد بن هليل من يقدم لنا تحديات مزون. ولكن ينخطف في هذه اللحظات من قبل مشاهدينا الكرام معزة جابر بن طحنون بن جابر آل جبران المري ومذيار تتدخل في هذا المسار بشعار عبد الله بن سالم البخيت يصل بتحديات الجميلة والرائعة. وأيضا دخول من مزون بشعار محمد بن بطي الزعبي يصل أيضا في هذا المسار. وأيضا دخول ووصول من قبل هيبة راشد بن صالح بن حمد الدعبة يصل شعار الدعبة أيضا في هذا المسار. ودخول أيضا في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام من هيرات تصل بشعار عبد الرحمن بن علي بن عبد الرحمن الجميل التميمي يصل شعار التميمي. ووصل أيضا شعار مشاهدينا الكرام اللي وصلت مراسيل مبارك بن حمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري يصل بتحديات الجميلة والرائعة. وأيضا شعار بن نايفة يصل مع تواجد مشاهدينا الكرام هناك خطيرة محمد بن عبد الله بن محمد بن نايفة أيضا يصل في هذه اللحظات. ولكن البداية والمركز الأول الله يا معزة مع البداية من تتقدم في هذا المسار جابر بن طحنون بن جابر الجبران المري من يقدم لنا معزة بأدائها المميز والجميل مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما أتابع المركز الثاني شعار بن نايفة يقدم لنا تحدياته من خلال تواجد مراسيل مبارك بن حمد بن ترحيب بن نايفة يصل مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وتقدم أيضا في هذا المسار وصلت خطيرة محمد بن عبد الله بن محمد بن نايفة يصل مع رابع التحديات
المركز الخامس شعار الدعبة يصل مع خامس التحديات مقدما لنا انطلاقة هيبة راشد بن صالح بن حمد الدعبة في هذا المسار المميز والجميل. وصل ايضا شعار البخيت مقدما لنا تحديات مع مذيار عبد الله بن سالم البخيت، وايضا وصول من شعار البرنس مقدما لنا انطلاقة الهايلة محمد بن طالب بن محمد بن عقيل يصل في هذا المسار المميز. وايضا وصلت هنا مزون راشد بن حمد بن راشد البويض المري يصل في هذا المسار، ووصل شعار المدهش، ووصل ايضا في هذا المسار مشاهدينا الكرام وصلت صمود سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي وشعار بن شافي. بدأ الجميع بالاقتراب الى دائرة النداء والاذاعة مع اقترابنا من لائحة 1200 متر الاخيرة، ولكن مزون مع البداية شعار المغامر يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة محمد بن بطل الزعبي. الله يا سلام، ولكن ديروا بالكم من طوع. وصل المدهش سالم بن عامر المدهوشي مقدما لنا انطلاقة طوع في هذا المسار، في هذا ايضا الاداء الرائع. وايضا شعار الدعبة يتحرك من ميمنة الميدان، وشعار البرنس مقدما لنا تحدياته، وشعار البويضة وبن جبران والشنج القادم وبن شافي. الله يا سلام، ولع الشوط، ولع 10 بكار في موقع واحد. تابع هذا الاداء المميز والجميل، ولكن البدايه اللي غيرت وانتقلت نحو الصداره شعار البرنس، ولكن وصل شعار بن ناصر مقدما لنا تحدياته المميزه والجميله مع عرين محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل يصل بتحدياته الرائعه والجميله من خلال هذا التواجد الجميل لهذا الشعار. الله يا سلام، ولكن المركز الثاني شعار بن عقيل يقدم لنا تحدياته، والمدهش قادم مع طوع مع المركز الثالث والمركز الرابع اللي واصل في هذا المسار. تابع هذا الشعار اللي قادم في هذا الانطلاق المميز والجميل مع رابع التحديات. نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول الشنجل مع الصدارة، ولكن بن عقيل قادم، وأيضا الاسم الجديد اللي وصل في هذا المسار. وصلت هنا وتقدمت سباير صقر بن حمد بن صقر الغوانم المريخي يصل المريخي مقدما لنا انطلاقة سباير في هذا المسار، ولكن بن عقيل مع انطلاقة الهايلة محمد بن طالب بن محمد بن عقيل تصمد مع البداية، والمريخي قادم مع انطلاقة مشاهدينا الكرام شعاره مع سباير تغير مع الامتار الاخيره، الامتار المجنونه. سلام سباير، سلام لمريخي، سلام على هذا الاداء المميز والجميل. المركز الثاني وصلت مع ثاني المراكز مشاهدينا الكرام الهايل محمد بن طالب بن محمد بن عقيل. المركز الثالث وصلت طوع بشعار سالم بن عامر المدهوش. المركز الرابع كان الوصول والقدوم ايضا من عرين بشعار محمد بن ناصر محمد بن ناصر الشنجل. المركز الخامس وصلت مغثة كردي بن محمد بن كردي بن تويم آل منخس المري. هكذا مشاهدينا الكرام متابعين الافاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن حضر شعار المريخي وقدم لنا انطلاقة سباير في هذا الشوط. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. توقيتها الزمني لحظة وصولها إلى خط النهاية في هذا المسار المميز والجميل 7 دقائق 39 ثانية 60 جزء من الثانية. تهانينا والناموس مشاهدينا متابعينا الكرام لمالك سباير صقر بن حمد بن صقر الغوانم المريخي على هذا الفوز. المركز الثاني حضرت مع المركز الثاني الهايلة وتوقيتها الزمني 7 دقائق 39 ثانية 98 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن طالب بن محمد بن عقيل مع المركز الثاني. المركز الثالث وصلت طوع وتوقيتها الزمني 7 دقائق 40 ثانية 24 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المدهش سالم بن عامر المدهوشي. إذا مشاهدينا متابعينا الأعزاء ما زلنا متواصلين مع تواصل منافسات الفترة الصباحية وانطلاقات وتحديات أشواط هذا المهرجان، مهرجان المؤسس مع مسيرة شوط 20 بتعداد أشواط هذه الفترة الصباحية لسن اللقاية ومسافة 5 كيلومترات. نبدأ مع مسيرة الأسماء ال5 الأولى ونتابع من يفتتح النداء مع المركز الأول والصدارة. حوران على المركز الأول، علي بن ناصر آل الشيبة المري على المركز الأول، ومع الصدارة يقدم لنا شعار ابن الشيبة مقدما لنا انطلاقة البداية. المركز الثاني من الجانب الأيمن نتابع معكم حضور وتقدم من قبل مشاهدينا الكرام هذا الشعار والزي الجميل الحاضر بتحدياته قدوم وتواجد من قبل بشر عبد الرحمن بن عبد الله بن سالم بن بخيتان من يقدم لنا انطلاقة شعار على المركز
الثاني. المركز الثالث التواجد مشاهدينا الكرام من قبل شعار الشلال الحاضر والمنطلق مع انطلاقة المركز الثالث الفارس لسعود بن سالم بن صالح الجربوع المري. المركز الرابع نرى ونتابع معكم مبسوط لناصر بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي. والمركز الخامس التقدم من قبل مشوش جابر بن جيم بن عبد الهادي بن جيم المري مع المركز الخامس ومع خامس التحديات. هذا هو النداء الأول للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة والمتواجدة بمسيرة هذا الشوط. لنعود بحضراتكم إلى البداية وإلى المركز الأول، إلى حوران على المقدمة والصدارة. حوران مع البداية يحضر بحضور شعار بن الشيبة على المركز الأول والصدارة مع علي بن ناصر بن سعيد آل الشيبة المري على المركز الأول. المركز الثاني التقدم من مبشر عبد الرحمن بن عبد الله بن سالم بن بخيتان. المركز الثالث أرى وأتابع التقدم مشاهدينا الكرام من قبل مشوش جابر بن حمد بن جيم المري. يقدم لنا شعار مع انطلاق مشوش على المركز الثالث. والمركز الرابع وصول مبسوط ناصر بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي على المركز الرابع. خامسا نتابع معكم التقدم من الفارس سعود بن صالح او سعود بن سالم بن صالح الجربوعي على المركز الخامس. ومع ختام ندائنا للاسماء الخمسة الأولى المتقدمة والمتواجدة. لنعود بحضراتكم إلى أول المراكز لنرى ونتابع معكم تحديات البداية. تحديات حوران على المركز الأول ما زال مسيطر حوران على أرضية هذا الميدان ليقدم الانطلاق الجميل والأداء المميز على البداية. وعلى المركز الأول تعود الملكية لعلي بن ناصر بن سعيد آل الشيبة المري مع تحديات المقدمة والصدارة والبداية. المركز الثاني بن جهيم يقدم لنا مشوش على المركز الثاني أيضا بسجلاته الحافلة. يحضر مشوش لينطلق على المركز الأول بهذه اللحظات ليبدأ بتغيير المراكز على البداية والصدارة. تعود ملكية مشوش لجابر بن حمد بن جهيم المري. والمركز الثالث التواجد مشاهدينا الكرام من شعار بن العرج يصل لأول نداء ليتقدم مع هذه الانطلاقة. همام يتواجد على المركز. وهنالك الحضور من قبل مشاهدينا الكرام الشارد عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوع المري يقدم لنا انطلاقة الشارد. المركز الرابع التواجد مشاهدينا الكرام من بشر عبد الرحمن بن عبد الله بن سالم بن بخيتان. والمركز الخامس وصول وتقدم مشاهدينا الكرام مبسوط ناصر بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي على المركز الخامس. ومع ايضا مسيره وتحديات خامس الاسماء. ارى واتابع سيل جارف، اسماء قادمه، شعارات بدات تتحرك بهذه اللحظات وتقترب بمسيرتها وبتحدياتها. شكرا يا بن خزينه على هذه اللقطات الجميله المميزه للشعارات الحاضره في مجريات هذا الشوط. لنعود إلى مشوش وإلى البداية مع بن جهيم على المقدمة وعلى الصدارة. مقدمة لنا الأداء الجميل والأداء المميز مع البداية ومع أول المراكز. ينطلق مع البداية مع المركز الأول مع الصدارة محافظا على هذا الأداء الجميل. ومع البداية المركز الثاني بن الشيبة يقدم لنا حوران على المركز الثاني. وانطلاقة حوران على ثاني المراكز علي بن ناصر بن سعيد آل الشيبة المري. المركز الثالث يصل شعار بن عمارة ليتقدم مع لهوب راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري. المركز الرابع التواجد من مبسوط ناصر بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي. والمركز الخامس يتواجد بهذه اللحظات الشارد او هنالك الفارس سعود بن سالم بن صالح الجربوع المري. اعود مع البداية مع افتتاحية الكيلومتر الأخير. مشوش على المركز الأول، مشوش على البداية وعلى المقدمة والصدارة. جابر بن جهيم المري يقدم لنا انطلاقة البداية، يقدم لنا مسيرة مشوش على أول المراكز ومع مقدمة هذا الشوط. لو كان
الشوط. تحركت الأسماء، بدأت الشعارات. بن عمارة بدأ يقدم الإثارة، ولكن البداية مع مشوش ولهوب مشوش. بن جهيم بن عمارة بن جهيم، منافسة ثنائية ما بين الاسمين، ما بين مشوش ما بين لهوب مشوش. بن عمارة بن جهيم، الله يا الأسماء الحاضرة المتواجدة، اللحظات الحاسمة. لهوب يختطف ناموس الشوط، يختطف ناموس هذا الشوط، يتوج بالانطلاقة مع بن عمارة، من يقدم لنا مسيرة أول المراكز. راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري مع المركز الأول. حمد بن طالب بن عمارة من يقدم لنا انطلاقة لهوب، مخاطفا أولى المراكز، متوجا بمسيرة هذا الشوط الثاني. والتبريكات لراشد بن علي بن حمد بن حتروش، والثانية لحمد بن طالب بن عمارة على هذا الفوز المستحق وعلى اختطاف لهوب لنقطة هذا الشوط. المركز الثاني وصل مشوش لجابر بن جهيم المري. المركز الثالث حوران لعلي بن ناصر بن سعيد الشيخ. المركز الرابع كان الوصول من قبل انجاز لفيصل بن مشعل الزيد الشريف. المركز الخامس كان الوصول من قبل فارس سعود بن سالم بن صالح الجربوعي المري. إذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأعزاء، تابعنا معكم المنافسة التي حضرت في هذا الشوط، وكان لهوب هو صاحب الكلمة والمتوج بهذه الانطلاقة. توقيت الزمني 7 دقائق 35 ثانية بدون أي جزء من الثانية. التهدف كان لراشد بن علي بن حمد بن حتروش المري على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني وصل مشوش ولحظ وصول لخط النهاية حائزا على المركز الثاني. ننتظر معكم لحظة وصول مشوش لخط النهاية. توقيت الزمني 7 دقائق 39 ثانية 98 جزء من الثانية. التهدف كان لجابر بن جهيم المري على هذا الفوز المستحق ولا حصول مشوش على المركز الثاني. المركز الثالث كان الوصول من قبل حوران 7 دقائق 41 86 جزء من الثانية. التهاني والتبريكات نزفها لعلي بن ناصر بن سعيد الشيب المري على حصول حوران على المركز الثالث. إذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأعزاء، ما زالت الانطلاقات متواصلة، وانطلاقة شوط جديد، فعاليات جديدة، وانطلاقة فئة الإبكار مع شوطنا 21 مع مسيرة شوطنا المنطلق. لنبدأ مع مسيرة أول المراكز لنرى معكم المقدمة والصدارة. انتباه على المركز الأول سالم بن محمد بن كحيز المري يتواجد شعار على المركز الأول وعلى الصدارة والمقدمة. ثاني المراكز شعار البرنس يحضر مع غزالة محمد بن طالب بن عقيل المري مقدمة لنا انطلاقة شعارة مع غزالة على المركز الثاني. غيرت مجريات الشوط، تبدأ غزالة بمغازلة أولى المراكز مع انطلاقة البداية ومع المركز الأول. انتباه على المركز الثاني بشعار بن كحيز. المركز الثالث نرى ونتابع معكم انطلاقة وتقدم الحذرة علي بن سالم بن جابر الجربوع المري، والنقلة إلى المركز الرابع لنتابع مسيرة رابع المراكز وتحديات الأسماء وصوشودة عبد الله بن سالم بن عبد الله النابت المري. والمركز الخامس خامس الأسماء وخامس التحديات. أرى أيضا الشعارات الحاضرة والمنطلقة وقدوم الغشامية. جبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري يحضر شعاره مع تحديات المركز الخامس. إذا هذه الشعارات والأسماء الخمسة الأولى الحاضرة والمتواجدة بتحدياتها بانطلاقاتها بقوتها وقوة هذه الأسماء المنطلقة. لنعود إلى البداية إلى بن عقيل. الله يا غزالة، غزالة على المركز الأول، غزالة مع البداية ومع المقدمة تقود الأسماء، تسيطر على المقدمة والصدارة. تعود الملكية لمحمد بن طالب بن عقيل من يقدم لنا البرنس انطلاقة أول المراكز.
ومع البداية والمقدمة غزالة للوالد محمد بن طالب بن عقيل بمتابعة جار الله وسالم من يتابعون انطلاقة هذا الشعار وتحدياته ومسيرته ومنافساته. المركز الثاني أتابع معكم انطلاقة الغشامية وكذلك ينخطف المركز الثاني من قبل مشاهدينا الكرام الحذرة علي بن سالم بن جابر الجربوع المري من يقدم لنا الحذرة على المركز الثاني. المركز الثالث شعار جبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري مع الغشامية. المركز الرابع شعار العطية يحضر مع المركز الرابع مع الوضيحية علي بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية. المركز الخامس وصول من أميرة فهد بن عميران بن بجاش بن عايض الفهيدة يقدم لنا أميرة من الأسماء الخطيرة المثيرة بتحديات هذا الشعار. هذه هي الأسماء الحاضرة، لكن تابعوا على الكادر الأسفل من شاشة قناة الريان الفضائية الأسماء المتواجدة خلف النداء خلف الإذاعة. ترقبوا قدوم هذه الأسماء وقدوم هذه الشعارات في الوقت الحاسم من مجريات هذا الشوط ومن تحدياته ومسيرته وانطلاقاته. هنالك أسماء تحضر، أسماء تتواجد بهذه المسيرة من الأسماء الخطيرة غزلان والأسماء التي ترافقها. لنعود إلى البداية إلى المقدمة إلى الصدارة وإلى المركز الأول إلى غزالة على البداية. غزالة مسيطرة على أول المراكز تقدم هذا الأداء الكبير الأداء المثير تتمسك بهذا المركز الأول منال الجميع مطمع كل مضمر ومالك هو المقدمة والصدارة وهو المركز الأول. وكلمة الناموس الغالية يا بن عقيل ما زالت مع غزالة ومع شعار البرنس على المركز الأول محمد بن طالب بن عقيل المري من يقدم لنا غزالة على البداية. المركز الثاني التواجد من أميرة على المركز الثاني فهد بن عميران بن بجاش بن عايض آل فهيدة. والمركز الثالث هنالك التواجد من قبل الوضيحية علي بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية ووصلت من دلية من وصلت على المركز الثالث مع صالح بن راشد عبا مع المركز الثالث من دالية على المركز الثالث. المركز الرابع أتابع معكم التقدم والوصول من قبل جازي كليفيخ بن سعد بن ناصر بن كليفيخ العتيبي. المركز الخامس وصول وتقدم من قبل مشاهدينا الكرام الوصول من مسنة محمد بن حمد بن مسفر الشهواني. وهنالك الأسماء القادمة والواصلة بهذه اللحظات. وعدتكم بقدوم الأسماء القوية الحاضرة في مسيرة هذا الشوط. بدأت القوة بدأ تغيير المراكز. الله يا بن كليفيخ يغير مجريات الشوط. الجازي كليفيخ من سعد بن ناصر بن كليفيخ العتيبي. لكن الشهواني يا سلام المرعب الصغير يقدم لنا مسنة محمد بن حمد بن مسفر الشهواني مقدمة مزنة مع البداية خاطفة لناموس هذا الشوط حتى هذه اللحظات. بن بجاش على المركز الثاني بن بعيران على المركز الثالث. المركز الرابع وصل التفريع رسالة بن زيد بن راشد آل بحيح المري. لكن الشهواني المرعب الصغير بأداء كبير يحضر هذا الشعار المثير بتحدياته بانطلاقاته بمنافساته. الله بن بحيح قادم عن انطلاقة وتقدم تفريع سالم بن زيد بن راشد آل بحيح المري بن نديلة. لكن البداية مع الشهواني. سلام يا الشهواني سلام لناصر بن حمد بن مسر الشهواني على هذا الفوز المستحق وعلى فوز مسنة واختطافها للمركز الأول محققة هذا الناموس المميز الصباح الثاني. والتبريكات المركز الثاني وصل التفريع لسالم بن زيد بن راشد آل بحيح المري المركز الثالث. كان الوصول من قبل مشاهدينا الكرام على المركز الثالث نوايا على المركز الثالث على ما يبدو بأنها نوايا. إذا نذهب مع المركز الرابع حتى تتضح أمور المركز الثالث. المركز الرابع
كان الوصول من قبل أميرة لفهد بن عمير بن بجاش الفهد المري المركز الخامس. كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل النويعس محمد بن عبيد بن راشد بن بعيران المري. إذا نذهب للتوقيت الزمني وإلى فوز مزنة 7 دقائق 37 3 أجزاء من الثانية. تانو التبريكات نزف والي مالك مزنة على هذا الفوز المستحق. محمد بن حمد بن مسفر الشهواني المركز الثاني. كان الوصول من قبل ثاني المراكز 7 دقائق 39 18 أجزاء من الثانية. التانو التبريكات نزف والي مالك تفريع سالم بن زيد بن راشد البيع المري المركز الثالث 7 دقائق 39 24 جزء من الثانية. ينحجب عنا رقمها على ما يبدو شعار بن مسعود من وصل على المركز الثالث على ما يبدو بأن شعار بن مسعود. إذا نترك لجنة الخطي والتحكيم. مشاهدينا الكرام متابعينا الأعزاء بالفعل أمواج لعلي بن مبخوت بن مسعود المري من حصل على المركز الثالث. شوط جديد ينطلق والزميل سلطان المالكي. بسم الله الرحمن الرحيم وعلى بركة الله نستعين. شكرا للزميل الكريمي بن جابر. ينطلق على بركة الله وتوفيقه شوطنا الثاني والعشرون من مجموعة أشواطنا في هذه الفترة الصباحية لنتابع مع حضراتكم هذه الانطلاقات الجميلة والتحديات الرائعة مع هذه الأشواط المميزة مع انطلاقة أيضا مهرجان المؤسس أغلى المهرجانات الذي أيضا نتابع من خلال هذا الموسم المميز هنا على أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن. ينطلق الشوط الثاني والعشرون يحمل لنا تحدي جديد مع انطلاقة وتحديات سن اللقاية وهنا شوط يخص القعدان المسافة 5 كيلومترات. نتابع مع حضراتكم هذه الانطلاقة. نبدأ مباشرة مع المقدمة والصدارة لنتابع أول المراكز وأول التحديات. على ما يبدو شعار أبو شارب يتقدم هناك مع البداية الأولى. سلطان لسعيد بن محمد بن علي بن سعيد أبو شارب من يقدم شعاره على البداية، لكن أتابع هناك أيضا التغيير اللي طرى وجرى على مقدمة الشوط من خلال تواجد إحدى الأسماء القادمة يحمل الرقم 47. هذا هو نوماس لسليم بن خليفة بن سلطان العويسي اللي غير مباشرة إلى مقدمة الشوط مع نوماس في المركز الأول والتحديات الأولى. نقل إلى ثاني المراكز لنتابع التواجد في هذه اللحظات والاندفاع الكبير يأتي أيضا من خلال تواجد وقاد اللي نتابعه لحمد بن عبد الله بن حمد بن عريج المري يغير مباشرة إلى مقدمة الشوط. ما شاء الله منازع كبير مع أول الأشواط مع أول الانطلاقة ومع أول التحديات في هذا الشوط. مشاهدينا الأعزاء اللي غير هذا هو وقاد في المقدمة والصدارة بشعار حمد بن عبد الله بن عريج اللي غير مباشرة إلى مقدمة الشوط. يليه على المركز الثاني هذا هو ضيف اللي أخذ المركز الثاني حمد بن عبد الهادي بن جابر بن حسين البريدي اللي غير مع ثاني المراكز في هذه اللحظات. بدأ يتقدم باندفاعته الجميلة. ناخذ المركز الثالث اليورو يتقدم في هذا اليورو نعم يتقدم في المركز الثالث وشعار سعود بن مزاحم بن غدير بن فلاح الحسان يتقدم على ثالث المراكز. بينما المركز الرابع سلطان مع رابع المراكز يتقدم بشعار سعيد بن محمد بن سعيد أبو شارب يتقدم في المركز الرابع وخامس المراكز. نوماس في المركز الخامس. سليم بن خليفة بن سلطان العويسي قادم من السلطنة اللي يحتل المركز الخامس. هذه نتيجتنا للخمس المراكز مشاهدينا الكرام في مسار هذا الشوط وشوطنا الثاني والعشرون مع هذه الفترة الصباحية. منافسات كبيرة مع شعارات أبناء القبائل. خلف الخمس المراكز هناك سيل جارف، هناك أعداد كبيرة تنطلق في هذا الشوط. نتمنى التوفيق للإخوان المشاركين مع هذه الشعارات اللامعة. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط إلى المركز الأول والصدارة. وقاد في مقدمة الشوط، وقاد مع الناموس والانتصار حتى هذه اللحظات. حمد بن عبد الله بن حمد بن عريج المري يتقدم في المركز الأول مع اندفاعة وقاد في الصدارة. بينما على ثاني المراكز وتابع ضيف في المركز الثاني حمد بن عبد الهادي بن جابر بن حسين البريدي مع ثاني المراكز والمركز الثالث. أو تابع مشاهدينا الكرام الدمدم اللي
التواجد في هذه اللحظات بشعار سعيد بن عبد الهادي بن علي الشهواني قادم في هذه اللحظات مع الدمدم. المركز الرابع، رابع المراكز العمال لسالم بن حمد البطين يتقدم في هذه اللحظات. نتابع اسم جديد وصلكم سياف في هذه اللحظات بشعار عبد الهادي بن سيف بن فهد آل سيف الخيارين قادم مع سياف. نتابع مع هذه الانطلاقة، الجميع حضر، بدأت الشعارات بالتقدم، بدأت السرعة والإثارة، حضرت على أرضية الميدان. ما شاء الله الناموس بالانتظار، ما شاء الله على التحدي الكبير من الرابح والمنتصر في تحدياتي ومساري هذا الشوط. ولكن العمال اللي يقود الأسماء، العمال في الصدارة سالم بن حمد بن علي البطين المري يتقدم مع المركز الأول والصدارة. الدمدم مع ثاني المراكز سعيد بن عبد الهادي بن علي الشهواني قادم مع ثاني المراكز. ولكن وصل شعار الخيارين، بدأ يتقدم مع سياف في هذه اللحظات. عبد الهادي بن سيف بن فهد الخيارين ينطلق على ثالث المراكز، المركز الرابع. وتابع الوصول في هذه اللحظات، وصل الهلالي قادم في أول إذاعة منصور بن خليل بن منصور الشهواني مع رابع المراكز والمركز الخامس. سياف يتقدم في هذه اللحظة لجابر بن بخيت بن ثويني الجربوعي مع خامس المراكز. هذه نتيجتنا مشاهدينا متابعينا الكرام، إنما نقترب في هذه اللحظات من بوابة العبور نحو خط النهاية، يعني الكيلومتر الأخير يا مضمرين التنبيه. هنا الأخير مع هذه الانطلاقة الجميلة. ولكن العمال يقود الأسماء حتى هذه اللحظات. شوف المزاحم الكبير على مركز الصدارة، الجميع حضر هنا في تحديات الكبار ما شاء الله. لكن من الجانب الآخر سياف مع الخيارين قادم بقوة. شوف هذا المنظر الجميل، ثلاثية ولا أروع، 4 و5 مراكز في موقع واحد. المعركة كبيرة بين هذه الأسماء المنطلقة. لكن نتابع البداية، الشنجل اللي بدأ في هذه اللحظات يسير بقوة. ولكن العمال مع سالم بن حمد بن علي البطين مع شعاره وتحدياته. المركز الثاني تواجد من مهاجر محمد بن ناصر بن محمد الشنجل يتقدم على المركز الثاني وثالث المراكز. الدمدم مع الشهواني وفي المركز الرابع. وتابع التواجد من مهيب لبخيت بن علي بن حمد المري. ولكن نعود مع البداية مع الثنائي الكبير ما بين البطين ما بين الشنجل والبطين. ولكن الشنجل بدأ يسير بالسرعة الكبيرة مع مهاجر إلى الناموس، إلى خط النهاية، إلى الأمتار الذهبية. سلام يا الشنجل، سلام مهاجر مع الناموس مع الانتصار. محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل، تهانينا من هذه اللحظة. وسلام يا مهاجر، سلام. لحظة الوصول إلى خط النهاية، معلن الفوز والانتصار. المركز الثاني وصل الدمدم سعيد بن عبد الهادي الشهواني. ثالث المراكز العمال لسالم بن حمد بن علي البطين. المركز الرابع، رابع المراكز مهيب لبخيت بن علي بن حمد المري. المركز الخامس كان من نصيب الهلالي لمنصور بن خليل بن منصور الشهواني. هذه نتيجتنا مشاهدينا متابعين الكرام للخمس المراكز. نعود مع التوقيت الزمني وملخص شوطنا الماضي. 7 دقائق 39 ثانية 98 جزء من الثانية هو التوقيت الزمني مع مهاجر. تهانينا والناموس لمحمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل على فوز مهاجر بالمركز الأول. أما ثاني المراكز فوصل الدمدم توقيته الزمني هو 7 دقائق 40 ثانية 56 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لسعيد بن عبد الهادي بن علي الشهواني على فوز الدمدم بالمركز الثاني. أما ثالث المراكز شعار البطين يصل مع العمال في 7 دقائق 40 ثانية 94 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لسالم بن حمد بن علي البطين المري على فوز العمال بالمركز الثالث. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا متابعينا الكرام،
انطلق بحفظ الله وتوفيقه شوطنا 23 في هذه اللحظات، واعطت اشاره البدء بالاندفاع مع هذه الانطلاقه الكبيره التي تحمل من الاعداد الكبيره المشاركه في هذا الشوط، ما يقارب من 71 اسم ينطلق في مسار وتحديات هذا الشوط. ما شاء الله، شوف هذه الاعداد الكبيره التي تشارك هنا على ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانيه لسباقات الهجن في مهرجان المؤسس هنا، مع هذه الانطلاقه التي تحمل لنا الكثير من ايضا من التحدي والاثاره على ارضيه الميدان، مع هذه الشعارات اللامعه والمنطلقه هنا بين جنبات الميدان. شوط يخص الابكار، بينما المسافه هي ال5 كيلومترات. نتابع هنا سن اللقايه ما شاء الله مع هذه الاعداد الكبيره. نبدا مباشره بالتعرف على الاسماء مع ال5 المراكز المذاعه، مع هذا النقل الحي والمباشر من قناه الريان ايضا الفضائيه التي تتابع مع هذه العدسات الجميله هنا في هذا النقل المميز. تتابع هذا الانطلاق الكبير مع مهرجان المؤسس. نبدا مباشره مع مقدمه الشوط، نتابع هذه المجموعه المنطلقه، ولكن خط البدايه يحمل لنا تواجد وانطلاقه غاره في المركز الاول وفي الصداره. نتابعها مع سالم بن عبد الله بن راشد القليبي الذي يقدم غاره في المركز الاول وتحديات البدايه. نقله مباشره الى ثاني المراكز. تابع في المركز الثاني هوايل القادمه بشعار سالم بن محمد بن بخيت البحيح المري، يتقدم على مستوى المركز الثاني. اما ثالث المراكز فأتابع ايضا التواجد من شعار صالح بن حمد الشرقي الذي يقدم الهذوب المركز الرابع. نتابع هجن السيليه بدأت تتقدم في هذه اللحظات من خلال تواجد الشرته التي تتقدم من هجن السيليه المركز الخامس. أتابع هناك ايضا مشاهدينا الاعزاء وصول من قبل درعا تتقدم بشعار بندر بن حزام بن زيد بن بحيح المري. هذه النتيجه مع ال5 المراكز المتقدمه متابعينا مشاهدينا الاعزاء في اول الندى مع اول امتارنا هنا في تحديات ومسار هذا الشوط. ولكن مع قادم الامتار سنتابع اثاره وتحدي كبير من كل الشعارات المنطلقه هنا والمشاركه في هذا المهرجان المميز. شوف هذا الكادر السفلي الذي يحمل هذا المنظر الجميل بمتابعه مخرجنا بالخزينه. شوف الاعداد الكبيره وهذه لقطات جميله من قناه الريان، مع هذه ايضا الزاويه المميزه من ميمنه الميدان التي تحمل هذا القدوم المميز من هذه الشعارات والاسماء والهجن المشاركه في هذا الشوط. نتابع البدايه، نتابع شرته اللي في مقدمه الشوط من هجن السيليه المندفعه بالمركز الاول في تحديات البدايه. نتابعها من خلال هذا الشعار الكبير التي تقود هذه الاسماء مع مركز القمه. نقله الى ثاني المراكز، أتابع في المركز الثاني مع ثاني المراكز تواجد مشاهدينا متابعينا الكرام من درعا اللي خذت المركز الثاني بندر بن حزام بن زيد بن بحيح المري الذي يقدم لنا درعا في المركز الثاني. وثالث المراكز الشعار بن نايفه بدأ يتقدم في هذه اللحظات من خلال مشاركة سمحة اللي في ثالث المراكز في هذه اللحظة. العايدة ملكيتها المبارك بن حمد بن تريحيب بن نايفه الهاجري قادمة مع ثالث المراكز. وفي المركز الرابع الرقم 57 نشوف الوصول من منصورة، تصل في هذه اللحظات مع أول إذاعة وصلت منصورة محمد بن ظافر بن حمد بن راشد الدوسري قادم مع رابع المراكز بنجومية منصورة مع المركز الرابع وتغير من مركز إلى آخر. المركز الخامس خامس المراكز الاسم الواصل وصلت فتنة لراشد بن علي بن حمد بن حتروش المري قادم في هذه اللحظات مع تحديات فتنة. أيضا في أول إذاعة لفتنة بدأت تنضم في تحدياتها الجميلة. وهناك شعار آخر بدأ بالتقدم مشاهدينا متابعينا الكرام. تابع الاسم الواصل في هذه اللحظة الوصول والتحدي من عروب قادمة لراشد بن حمد بن جار الله المري. أيضا هذا الشعار حظى على نقطة في صباح هذا اليوم في تحديات ومسار هذه الأشواط الصباحية الجميلة. شوف الأسماء القادمة، الشعارات واصلة مشاهدينا متابعين الكرام الجميع. بدأ يقترب في تحديات ومسار هذا الشوط، ولكن الشرطة في مقدمة الشوط، شرطة مع الناموس حتى هذه اللحظة تنطلق بالمركز الأول
بشعار هجن السهيلية مندفعة في هذا الأداء الكبير، منطلقة مع هذا الفارق المميز هناك في مقدمة الشوط مع تحديات هجن السهيلية وشعارها الكبير مع شرطة في المقدمة وفي الصدارة. ولكن الأسماء اللي نتابعها مع ثاني المراكز، شوف التواجد أيضا من تحديات فتنة في المركز الثاني، راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري قادم مع ثاني المراكز وبمعية فتنة. نتابع التواجد والانطلاق الكبير من عروب التي تصل مع ثالث المراكز، راشد بن حمد بن جار الله المري البرنس بدأ يتقدم في تحدياته مع رابع المراكز. وصلت سيوف محمد بن طالب بن عقيل قادم في هذه اللحظات، ونتابع اسم جديد بدأ ينضم في هذه اللحظات. وصلت الهبود تتقدم بشعار مبارك بن حمد بن مسفر الشهواني قادمة مع خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا متابعينا الكرام، ولكن هجن السهيلية لا زالت تقود هذه الأسماء من خلال تواجد وانطلاقة شرطة في المركز الأول وفي الصدارة. لكن عروب ما شاء الله تداهم الموقف هنا مع مقدمة الشوط، تنطلق هناك وتغير إلى مقدمة الشوط. نتابعها من خلال هذا الأداء الجميل والعصا في الابطان. الله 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 الله. نتابع عروب لراشد بن حمد بن جار الله المري هناك تغير مع هذا الأداء المتميز مع هذا الشكل الجميل في مقدمة الشوط. على ثاني المراكز يتابع فتنة، وفي ثالث المراكز شرطة، وهناك التواجد أيضا من سيوف في المركز الرابع. ولكن مقدمة الشوط عروب وعصا في الابطان، دفعها ذاتي واداء تلقائي مع اللحظات الاخيره. مشكور يا راشد بن حمد بن جار الله على هذه الثقه التامه مع عروب في المركز الاول وفي الصداره. لحظات مشاهدينا الاعزاء الانطلاق مع الناموس مع الانتصار. نقطه اخرى صباحيه لصالح هذا الشعار. سلام عروب سلام مع اللحظات والعرض الكبير هنا مع اللحظات الاخيره. راشد بن حمد بن جار الله المري يسعد الله صباحك مع هذا الفوز والانتصار. ما شاء الله تبارك الرحمن، وهنيا لك هذا المال الطيب. المركز الثاني من وصلت في ثاني المراكز الذيبه لجاسم بن ناصر بن عبد الله الحميدي. المركز الثالث وصلت فتنه لراشد بن علي بن حمد بن حتروش المري. المركز الرابع سيوف لمحمد بن طالب بن محمد بن عقيل. المركز الخامس وصلت الهبود لمبارك بن حمد بن مسفر الشهواني الهاجري. هذه نتيجتنا مشاهدينا متابعينا الكرام. نعود مع التوقيت الزمني لحظة وصول وتحديات عروب قاطعة مسافة 5 كيلومتر في 7 دقائق 34 ثانية 9 من الأجزاء من الثواني. تهانينا لراشد بن حمد بن جار الله المري على فوز العروب بالمركز الأول في تحديات هذا الشوط. بينما ثاني المراكز من وصلت في المركز الثاني الذيبة، وتوقيتها زمني ما دعناه الا في الامتار الاخيره مع شعار الحميدي 7 دقائق 35 ثانيه 38 جزء من الثاني. تهانينا لجاسم بن ناصر بن عبد الله الحميدي على فوز الذيبه بالمركز الثاني. اما ثالث المراكز فكان من نصيب مشاهدينا الاعزاء هذا شعار البرنس مع سيوف في المركز الثالث. توقيتها زمني 7 دقائق 36 ثانيه 68 جزء من الثاني. تهانينا لمحمد بن طالب بن محمد بن عقيل. التواصل مستمر مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل، وانطلاقاتنا مستمره من ارضيه ميدان التحدي لسباقات الهجن العربية الأصيلة. ينطلق شوطنا الرابع والعشرون، شوط ما قبل الختام في هذه الأشواط الصباحية المميزة التي حملت لنا انطلاقات سن اللقاية ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. يسير هذا الشوط الخاص باللقاية القعدان والخمسة كيلومترات هي المسافة الحاضرة والمحددة مسار هذه الانطلاقات الصباحية المميزة، مباشرة مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. هناك البداية مع شاهين راشد بن مبارك بن زايد المطوع الخيارين من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة. بينما المركز الثاني وتابع التقدم من شعار بن شنان مقدما لنا تحدياته المميزة والجميلة مع لهب سالم بن عبد العزيز بن سالم بن عبد العزيز المري. بينما المركز الثالث يصل شعار الدعبة بتحدياته المميزة والجميلة مع غلاب صالح بن راشد بن صالح الدعبة مع المركز الثالث والمركز الرابع. وصول وتقدم في هذا المسار المميز والجميل من قبل اللي واصل جزيل محمد بن جار الله بن سعيد بن ذروة يصل بتحدياته المميزة والجميلة والمركز الخامس.
الخامس. وصول من ذرب بشعار عبد الله بن راشد بن صقر بن راشد المريخي، ولكن تدخل في هذه اللحظات من قبل ظبيان بشعار خالد بن محسن بن محمد بن محسن بن انديله من يصل مع المركز الخامس. هكذا هي الاسماء المتقدمه في هذا المسار المميز والجميل، ولكن العوده مع البدايه مع المركز الاول وصداره هذا الشوط. هناك البداية مع شاهين بشعار راشد بن مبارك بن زايد المطوع، الخيارين من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة في هذا المسار الرائع والجميل. بينما المركز الثاني وتابع التقدم والوصول مع لهب بشعار سالم بن عبد العزيز بن سالم بن عبد العزيز المري مع ثاني التحديات. والمركز الثالث وصول من شعار الدعبة مع غلاب صالح بن راشد بن صالح الدعبة مع ثالث التحديات. المركز الرابع وصول مع أيضا شعار بن ذروة يصل بتحدياته الجميلة مع جزيل محمد بن جار الله بن سعيد بن ذروة المري. والمركز الخامس اللي واصل في هذا المسار وصل ماجور بخيت بن سالم بن خزينة المري يصل بتحدياته. شعار الشاعر يصل مع المركز الخامس مقدما لنا تحدياته الجميلة والرائعة في هذا المسار المميز والجميل. ولكن العودة مع البداية، العودة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. شاهين لا يزال هو سيد الموقف هناك في هذا الانطلاق المميز والجميل والرائع. راشد بن مبارك بن زايد المطوع الخيارين من يقدم لنا تحديات شاهين مع صدارة هذا الشوط مع المركز الأول. بينما تابع المركز الثاني لهب بشعار بن شنان مقدما لنا تحدياته المميزة أيضا في هذا المسار المميز والجميل. سالم بن عبد العزيز بن سالم بن شنان يقدم لنا أيضا انطلاقة لهب مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول وتقدم من شعار الدعبة مع غلاب صالح بن راشد بن صالح الدعبة مع المركز الثالث. والمركز الرابع بن ذروة قادم بتحدياته المميزة مع جزيل محمد بن جار الله بن سعيد بن ذروة البريدي. والمركز الخامس وصول وتقدم من ماجور بخيت بن سالم بن خزينة المري. هكذا هي الأسماء الخمسة المتقدمة في هذا الانطلاق المميز والجميل والرائع. ولكن البداية لا تزال مع شاهين مع المركز الأول مع الصدارة. يا سلام، شاهين اللي يتصدر الجموع في هذا المسار المميز والجميل في هذا الانطلاق الرائع بشعاره المميز والجميل بشعار راشد بن مبارك بن زايد المطوع الخيارين من يقدم لنا تحديات شاهين مع المركز الأول. بينما المركز الثاني وتابع لهب مع ثاني التحديات سالم بن عبد العزيز بن سالم بن عبد العزيز المري مقدما لنا انطلاقة لهب مع المركز الثاني. والمركز الثالث وصول وتقدم من شعار الدعبة مع غلاب صالح بن راشد بن صالح الدعبة أيضا. ولكن وصول من شعار بن ذروة مقدما لنا تحدياته مع جزيل محمد بن جار الله بن سعيد بن ذروة. وأيضا وصل شعار الشهواني وصل بتحدياته المميزة والجميلة مقدما لنا انطلاقة مشاهدينا الكرام ذرب في هذا المسار يصل بشعار عبد الله بن راشد بن صقر بن راشد المريخي قادم في هذا الانطلاق المميز والجميل. وايضا وصول وتقدم في هذه اللحظات مع اللي قادم في هذا الانطلاق ماجور بخيت بن سالم بن خزينة المري في هذا الانطلاق المميز والجميل. ولكن شاهين مع البداية، شاهين مع المركز الأول 1200 متر ما تبقى عن ناموس هذا الشوط. الله يا سلام، شاهين مع البداية مع المركز الأول في هذا الانطلاق المميز والجميل. حاضر راشد بن مبارك بن زايد المطوع الخيارين مقدما لنا تحدياته المميزة والجميلة. ولكن بن شنان مع انطلاقة لهب سالم بن عبد العزيز بن سالم المري. والمركز الثالث المريخي قادم مع ذرب عبد الله بن راشد بن صقر بن راشد المريخي. والمركز الرابع بن ذروة. والمركز الخامس وصل شعار بن سفران مقدما لنا تحدياته المميزة والجميلة مع بدران عبد الله بن مسفر بن علي بن سفران المري. وشعار بن ربيعة قادم وشعار بن جهويل ايضا في هذا المسار المميز في هذا الانطلاق. لكن البداية الله يا شاهين مع البداية مع المركز الأول ذرب قادم. وأيضا هنا قادم لهب في هذا الانطلاق أجواء الكيلومتر الأخير. ولكن ارصد اللي واصل اسم جديد يتدخل في هذا المسار. وصل في هذا المسار مشاهدينا الكرام وتدخل هنا اللي قادم في هذا الانطلاق. وصول من شاهين محمد بن حمد بن صالح بن جابر الشرقي. يصل الشرقي بتحدياته المميزة. ولكن شاهين مع البداية، شاهين مع المركز الأول. الخيارين مع شاهين راشد بن مبارك بن زايد المطوع الخيارين. الله
الله يا سلام، ولكن دير بالك الشرقي قادم، ولكن خلاص الامور يبدو لي مع شاهين. شاهين يخلص الامور بشعار ايضا الخيارين راشد بن مبارك بن زايد المطوع الخيارين. سلام شاهين، سلام سلام الخيارين، سلام على هذا الاداء المميز والجميل، واسعد الله صباحك على هذا الفوز وهذا الانتصار، ومشكور على هذا الاداء المميز اللي قدمه شاهين مع الامتار الاخيره. تهانينا وناموس الراشد بن مبارك بن زايد المطوع الخيارين المركز الثاني. وصل شاهين بشعار محمد بن صالح بن جابر الشرقي المركز الثالث. المركز الثالث وصل درب شعار عبد الله بن راشد بن صقر بن راشد المريخي والمركز الخامس. المركز الرابع عفوا مشاهدينا الكرام وصول من لهب شعار سالم بن عبد العزيز بن سالم بن عبد العزيز المري والمركز الخامس. المركز الخامس كان الوصول القدوم من هياض شعار جبر بن جاسم بن ربيع بن عيسى الكواري. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا هذا الشوط، ولكن حضر شعار الخيارين بتوقيت زمني وقدر 7 دقائق 36 جزء من الثاني. تهانينا والناموس مشاهدينا الكرام لراشد بن مبارك بن زايد المطوع الخيارين المركز الثاني. وصل شعار الشرقي مقدما لانطلاقة ايضا شعاره المميز مع شاهين وتوقيتها الزمني 7 دقائق 38 21 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن صالح بن جابر الشرقي المركز الثالث. وصل شعار بن شنان مقدما لانطلاقة لهب مع ثالث التحديات او عفوا شعار المريخي من يصل مع المركز الثالث وتوقيتها الزمني 7 دقائق 40 ثانية 17 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لعبد الله بن راشد بن صقر بن راشد المريخي. اذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل اشواطنا مستمرة وتحدياتنا تستمر من ارضية ميدان التحدي لسباقات الهجن العربية الاصيلة. ينطلق شوطنا ال25 وهو شوط الختام في هذه الفترة الصباحية المميزة التي دارت على مدى 25 شوطا خصصت لسن اللقاية ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير مهرجان المؤسس. يسير هذا الشوط الذي يحمل لنا ايضا في طياته اللقاية الابكار وهذه الشعارات المميزة والاسماء العملاقة الحاضرة في هذا الانطلاق المميز والجميل وهذه الاعداد الهائلة المشاركة في هذا المسار. مشاهدينا متابعينا الكرام فإن دل هذا على شيء يدل على الاقبال لهذا المهرجان السنوي وايضا المشاركين القادمين من شتى دول مجلس التعاون الخليجي للمشاركة في ارضية ميدان التحدي ميدان الشحانية الذي دائما يرحب بالضيوف القادمين من دول مجلس التعاون للمشاركة هنا في هذا المهرجان والكرنفال السنوي. إذا مشاهدينا الكرام نسير مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط شعار بن عميران من يقدم لنا تحدياته مع استشارة علي بن عميران بن بجاش بن عايض آل فهيد المري يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة مع المركز الأول. بينما المركز الثاني وتابع شعار بن ربيعة مقدما لنا تحديات الدوحة جبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري مع المركز الثاني والمركز الثالث. وصول وتقدم من العزوم محمد بن سالم بن سعيد بن سالم الهاشمي من يصل مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وتقدم من شعار البرنس مقدما لانطلاقة غته محمد بن طالب بن محمد بن عقيل يصل ايضا بتحدياته المميزة والجميلة. المركز الرابع وصول وقدوم مشاهدينا الكرام مع رابع التحديات شعار النعيمي يبدو لي مواقع الشعار اللي يقدم لنا تحديات مشاهدينا الكرام هدبة سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي يصل مع المركز الرابع. والمركز الخامس وصول وتقدم من قبل اللي واصل راهية سالم بن عنزان بخاتم آل عنزان النعيمي يصل مع المركز الخامس. هكذا هي الاسماء المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل ولقطات قناة الريال الفضائية التي ترصد تحركات الاصايل بعدساتها المميزة والجميلة التي ايضا ترصدها على مدى ايضا 5 كيلومترات في هذا المسار المميز والجميل. ولكن العودة مع البداية نعود مع المركز الأول مع شعار بن عميران من يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة من خلال تواجد استشارة مع المركز الأول علي بن عميران بن بجاش بن عايض آل فهيدة المري مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط وفهد بن عميران من يتابع هذا الشعار إذا مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني يتقدم شعار بن ربيع وأيضا حاضر بتحدياته المميزة
المميزة والجميلة مع الدوحة. جبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري حاضر مع المركز الثاني. وركز يابر هناك اللي تتابع أيضا هذا الشعار المميز وتابع المركز الثالث. وصول وقدوم في هذا الانطلاق الذي يصل في هذا المسار شعار بن عنزان من ميمنة الميدان، أو عفوا هنا مشاهدينا الكرام اللي قادمة مع المركز الثالث في هذا الانطلاق. تصل هناك هومة بشعار عبد الله بن صالح بن ربيع المري، يصل بتحديات المميزة والجميلة. وأيضا شعار بن عقيل مقدمة لنا تحديات غتة في هذا المسار المميز والجميل. محمد بن طالب بن محمد بن عقيل المركز الخامس. وصول من شعار بن نهار واللي غيرت في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام وتدخلت في هذا المسار المميز والجميل والرائع اللي تدخلت جدل زايد بن مجدل بن عواض العتيبي، يصل بتحدياته المميزة والجميل اللي غيرت بدورها وانتقلت انتقال مباشرة إلى المركز الثاني في هذا المسار. هكذا هي الأسماء المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل والرائع. ولكن العودة مع البداية، نعود مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. البداية مع استشارة مع المركز الأول، ولكن اللي غيرت مع المركز الأول بانطلاقتها المميزة والجميلة جدل بشعار زايد بن مجدل بن عواض العتيبي قادم من دولة الكويت الشقيقة للمشاركة هنا في أرضية ميدان التحدي. مشاهدين الكرام حاضر بتحدياته المميزة والجميلة. المركز الثاني أتابع استشارة بشعار علي بن عميران بن بجاش بن عايض آل فهيدة مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول من شعار بن نهار مقدما لنا تحديات أيضا هنا مشاهدين الكرام هدبة سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي. والمركز الرابع وصول وتقدم من هومة عبد الله بن صالح بن ربيع المري، يصل ايضا في هذا المسار المميز والجميل. المركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام، وصول وقدوم من الدوحة جبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري من يقدم لنا انطلاقة الدوحة مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء، ولكن عودة مع البداية، عودة مع المركز الأول مع الصدارة. جدل بشعار بن مقدل مع البداية مع المركز الأول يقدم لنا تحديات المميزة. بوابة الكيلومتر الأخير، الكيل الخطير يا مضمرين ويا متابعين. جدل مع البداية مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. هناك تتقدم الجموع في هذا المسار المميز والجميل. زايد بن مقدل بن عواض العتيبي من يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة. يريد أن يرسل السلامات إلى أهالي دولة الكويت الشقيقة وخصيصا أهالي ميدان الشهيد. الله يا سلام. ولكن تابع بن عميران قادم والنعيمي قادم، واللي قادم في هذا المسار أيضا تدخلت في هذا الانطلاق ووصلت رمعة حمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي وصل. وأيضا الدوحة مع بن ربيعة مع المركز الخامس. تابع هذا الأداء المميز والجميل، ولكن جدل مع البداية، جدل مع المركز الأول. الله يا سلام. شوط الختام إلى أين يتجه في هذا المسار المميز. جدل مع زايد بن مقدل بن عواض العتيبي، ولكن الدوحة بن ربيعة قادم، ولكن أيضا أرصد الاسم الجديد. وصلت في هذا المسار وتقدمت مشاهدين الكرام. وصول وتقدم من مرضية علي بن بخيت بن عويضة بن هلال العذبة. يصل بن هلال مقدما لنا تحديات. الله يا سلام. تابع من فاجأتنا مع الأمتار الأخيرة. بن عويضة يغير إلى الصدارة مع مرضية علي بن بخيت بن عويضة بن هلال العذبة. سلام بن عويضة، سلام وتحية وتهنئة أيضا لعويضة بن هلال العذبة وجميع الأخوان على هذا الفوز وهذا الانتصار. سلام وتحية واحترام لمالك هذا الشعار. أيضا أهنيكم الناموس والانتصار علي بن بخيت بن عويضة بن هلال العذبة. المركز الثاني وصلت الدوحة جبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري. المركز الثالث وصلت هدبة سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي. المركز الرابع كان الوصول والقدوم من جدل شعار زايد بن مقدل بن عواض العتيبي. والمركز الخامس وصلت مشاهدينا الكرام الشاهينية بشعار هادي بن فالح بن هادي بن حباب الهاقري. تابعنا هذا الشوط، ولكن حضر شعار بن عويضة من فاجأتنا مع الأمتار الأخيرة لتهدي هذا الناموس وهذا الانتصار. مشاهدينا الكرام متابعينا
الأفاضل إلى مالك هذا الشعار من قدم لنا أيضا انطلاقتها المميزة والجميلة والرائعة. إذا مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس لمالك مرضي علي بن بخيت بن عويض بن هلال العذبة، توقيتها الزمن 7 دقائق 40 ثانية 28 جزء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار لعلي بن بخيت بن عويضة بن هلال العذبة. بينما المركز الثاني حضر الشعار بن ربيعة مقدما لنا انطلاقة الدوحة وتوقيتها الزمني 7 دقائق 41 ثانية 58 جزء من الثانية. تهانينا والناموس الجبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري. بينما المركز الثالث حضر شعار بالنهار مقدما لنا تحدياته المميزة والجميلة من خلال تواجد هدبة وتوقيتها الزمني 7 دقائق 41 ثانية 92 جزء من الثانية. تهانينا والناموس مشاهدينا الكرام لسعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل تابعنا هذه الاشواط الصباحيه المميزه، ولكن نذكر من خلال هذه الصفحه التي تظهر على شاشه قناه الريان الفضائيه بصاحبه الشوط الاول الرئيسي في هذا الصباح حضرت بيضه بشعار جابر بن فهيد بن محمد ال زبدان المري من حضر مع الشوط الاول الرئيسي للقايه الابكار الانتاج في صباح هذا اليوم. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما حضر مع الشوط الاول الرئيسي للقعدان اللقايه شاهين بشعار نادر بن زباران بن محمد العجمي من حضر مع الشوط الأول الرئيسي أيضا للقاية في هذا الصباح. بينما نذكر صاحبة التوقيت الأفضل ولم يجد في صباح هذا اليوم هي التماس صاحبة الشوط التاسع بشعار تركي بن سالم بن حمد آل فهيدة المري 7 دقائق 28 ثانية 25 جزء من الثانية. من أهدة السلامات إلى أهالي المملكة العربية السعودية وخصيصا أهالي الغويبة. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. إذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل وصلنا للختام على أمل اللقاء بكم في الفترة المسائية والرموز الفضية والجوائز العينية القيمة. إلى ذلك الحين نترككم بحفظ من الله تعالى ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.